السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم ان شاء الله غادي نديرو واحد الريزومي نتاع الماط ديال البكالوريا. الوغ هذه هو اول حصة بالنسبة للريزومي، غادي نشوفو فيها الريزومي ديال البروبليم. دونك الا كان التفاعل دونك غادي نكملو الماط كامل. سي بيان، كان التفاعل غادي نديرو حتى الفيزيك، سي سامبلومون سيمانه نساليو كلشي، شي حاجة بسيطة بزاف. الوغ شوف معايا مزيان، هاد الحصه هادي غادي نديرو عباره على الريزومي ديال البروبليم، يعني ديال المساله هكاك. دونك هاد البارتي هادي غتكون عباره على لا ديريفي، يعني لا ديريفي والخصائص ديالو. يعني نشوفو كيفاش اننا نشتقو الداله، من بعد غادي نشوفو الخصائص ديالو، يعني فوقاش كنقولو كرواسون ديكرواسون اكسيتيرا، كونفكس كونكاف، وبزاف د الاقوال غنشوفوهم فهاد الحصه. تكون شامله لا ديريفي والخصائص ديالو. الحصه الجايه ان شاء الله غادي نشوفو لا ليميت، كيفاش نحسبوا لا ليميت والخصائص ديالو، يعني لا جيومتريك ديال الفونكسيون اكسيتيرا، شحال من حاجه كنعرفوها بالليميت. سي بيان. والحصه الاخيره وهي لانتيغرال، غنشوفوا الحالات اللي عندنا، انتيغرال مباشر، انتيغرال بار بارتي اكسيتيرا. سي بيان. الوغ في هاد الحصه هادي بارطاجيو بعدا، بارطاجيو هاد الحصه هادي مع الاصدقاء ديالكم، مع في لي جروب، باش ان يكون التفاعل، وباش اننا نحطوا البارتي الثانيه باسرع وقت ممكن. الوغ كما العاده فهاد الرابيل هذا، هاد الملخص هذا غادي نديرو من الزيرو، يعني غادي نبداو من الزيرو. دونك اللي ما فهمش غادي يفهم معنا، اللي فاهم دونك غادي يركز معنا باش انه يدير واحد الرابيل للدماغ ديالو، سي سامبلوم صافي. سي بيان. غنبداو باننا اول حصه عندنا في الماط، دونك غادي نبداو من الصفر، باش ان هذا هو لا باز، لان هذا الشيء هو لا باز. الا ضبطتي هذا الشيء دونك غتجيب في الماط 20، مي امبوسيبل انك تزقل 20 في الماط الا كنتي ضابط الكور. حيت انكم خاصكم تعرفوا واحد الحاجه، الماط ديال بي سي اس في تي ايكونومي ما تعطاهلكمش باش انه يكون واحد العقبه ليكم، لا، تعطى باش انكم تضربوا فيه اضعاف الايمان، تضربوا فيه 17. الا ما قريتي والو تجيب 17 في الموحل، شي سامبلوم صافي. الا فهمتي الكود دونك راه تجيب 20، امبوسيبل تنقص على 20 صافي. تقدر تزقل كاع بنص نقطه اكسيتيرا 19، شي سامبلوم صافي. يعني الماط كيعتمد على لا باز، ولا باز هو هادشي اللي غادي نديرو دابا صافي. يعني كيفاش نكالكوليو الاشتقاق، كيفاش نشوفو لانترفال، كيفاش نشوفو لاسين ديال الفونكسيون اكسيتيرا، دلتا اكسيتيرا، داكشي كاملو كنخدموه في الداله صافي. سي بيان. دونك راه الكور هو كلشي، دونك هادي ديما ديرها في دماغك. دونك حيت تمشي دونك المدارس العليا ولا لافاك اكسيتيرا بقى تقرا الماط، غتعرف بان الكور هو كلشي. الا ضبطتي الكور اي تمرين كتخدمو. علاش كنخدمو التمارين اصلا؟ حنا كنخدمو التمارين باش نضبطو الكور، سي سامبلوم. دونك كتقرا الكور وكتخدم التمارين باش تضبط الكور، حيت الا ضبطتي الكور اي تمرين كيما كان كتخدمو. اما الا بقيتي غير كتحفظ في التمارين يقدر انه تقول، واخا اننا كنقولوا ان الموحد ديال البكالور كيكون غير اعاده ديال الاسئله. دونك داكشي علاش ما الناس كيجيبوا فيه المونسيون بزاف، واخا كتحفظ كتجيب فيه المونسيون 15 ياك سي سامبلوم. ولكن الا فهمتي غادي ترضخ 20 ديالك بكل سهوله صافي. تبع معايا، غنبداو حنايا دابا. نتمنى انه تجمعوا الناس باش نبداو الحصه ديالنا. سي بيان. الوغ غنبداو اول حاجه بلا ديريفي، الاشتقاق. شو معايا، عندنا اكس فاريابل يعني متغير، عندنا كا وهو كونستانت، عندنا اف وشي سي ان فونكسيون صافي. سي بيان. الوغ اول علاقه عندنا في الاشتقاق انه توت لي كونستانت ايغال زيرو. الاشتقاق ديال اي كونستانت كيساوي زيرو. اكزومبل، الا قلت لك الاشتقاق ديال 5 شحال كيساوي؟ صفر. الاشتقاق ديال مليون كيساوي صفر. الاشتقاق ديال 1000 كيساوي صفر، لانه كونستانت، شي حاجه ثابته. لان الا قلت لك لا فونكسيون اف دو اكس كتساوي لنا 7، دونك حتى هي ما تغير في اكس، غتبقى هذه ثابته ما تغيرناش. اكس عوضها ب6 ب7 ب8 تبقى النتيجه 7 لانها كونستانت. ديما الاشتقاق ديال هادو ديال لا فونكسيون ديالنا شنو كيساوي لنا؟ كيساوي زيرو. سي بيان. هذه بسيطه بزاف وسهله كلشي عارفها صافي. سي بيان. نشوفوا دابا
الثانيه لا غولاسيون الثانيه، لا غولاسيون الثانيه سي سامبلومون شي حاجه بسيطه. الا كان عندنا فاريابل اس ان، يعني اكس اس ان، اشنو كنديروا لها؟ لا غولاسيون كتقول لا ان كننزلوها الاشتقاق ديالها ياك في اكس، وهاد ان كنقصوا لها واحد. اعطيني اكزومبل، سي سامبلومون شي حاجه بسيطه. اكس اس 4 الاشتقاق ديالها شحال كيساوي؟ 4 كينزل اكس 4 ناقص واحد. سي بيان 4 ناقص واحد شحال هو 3. شي حاجه بسيطه بزاف. صافي فهمتوها؟ نديرو اكزومبل اخر. اكس اس 6 الاشتقاق ديالها شحال كيساوي؟ 6 اكس و 6 ناقص واحد يعني 5. شي حاجه بسيطه بزاف. صافي سي بيان. شوفوا الخاصيه الثانيه. الو الخاصيه الثانيه هي الا كان عندنا كاف اف فونكسيون، يعني الا قلتي بحال كان عندنا كا وهو كونستونت فونكسيون، يعني كنخرجوا يعني بحال كان عندنا 7 هو كا ياك فواحد لا فونكسيون سميوها اكس. اكس راه عباره على فونكسيون. صافي سي تري بيان. الوغ نلا نديرو اكس او كاري. صافي بغينا نحسبو الاشتقاق ديال هادي. سي سامبلومون شنو كنديرو؟ ديما كنخرجو لا كونستونت ديالنا، يعني 7 كيخرج وكنعفوها وكنحسبو الاشتقاق ديال الفونكسيون اللي عندنا. سي سامبلومون الخاصيه الثالثه. صافي يعني كتساوي لنا 7 فوا اش الاشتقاق ديال هادي شحال كيساوي؟ اكس اس ان كتهبط ان هي جوج في اكس، جوج ناقص واحد شحال؟ واحد يعني اكس. صافي جوج في 7 شحال؟ 14 اكس. سي سامبلومون. صافي سي بيان، يعني حيت فيما كاين لا كونستونت خرجوا. سي تري بيان. هذه هي الخاصيه الثالثه. دونك عندنا 9 الخاصيات، الا فهمتيهم اي اشتقاق كتخدموا بكل سهوله. سي سامبلومون. صافي دونك في الامتحان اللغه الوطنيه ديما كيكون عندك الاشتقاق، كيكون عندك واحد فيه واحد بوان دو بوان هكاك. سي سامبلومون ما تزقلهاش، شي حاجه بسيطه بزاف. نشوفوا الحاله الاخرى لو غاسين. الا كان عندنا غاسين دو اف، الوغ شنو كيساوي لنا؟ كيساوي لنا اف دو بريم يعني الداخل هنايا مقسوم على جوج غاسين دو اف. هذا بسيط بزاف. الوغ غنديرو لانتيغرال. ها نتايا نقولو عندنا واحد لا فونكسيون اكس او كاري زائد واحد. اكزومبل بحال هادي بغينا نديرو لها الاشتقاق. شكون هي اف؟ هي اكس او كاري زائد واحد. غنشدوها نحطوها هنا نديرو لها الاشتقاق اكس او كاري زائد واحد. صافي على اش؟ على هنايا على اش؟ على جوج غاسين ديال اش؟ ديال اكس او كاري زائد واحد. سي بيان. الوغ شحال كتساوي لنا؟ الاشتقاق ديال اكس او كاري هو جوج اكس، الاشتقاق ديال واحد شكون هو؟ كونستونت يعني صفر. الاشتقاق ديال واحد زائد صفر على جوج غاسين دو اكس او كاري زائد واحد، يعني غتعطينا جوج اكس مقسومه على جوج غاسين ديال اكس او كاري زائد واحد. شي حاجه بسيطه بزاف. كتشد هادشي اللي الوسط كدير له الاشتقاق وكتقسمو على جوج فهادشي اللي عندنا بلا غاسين ديال اكس او كاري زائد واحد. صافي سي بيان. نشوفو الحاله الخامسه. الحاله الخامسه وهو انه كتكون عندنا اف بلس جي اكسيتيرا كنفرقوها. شي حاجه بسيطه اكزومبل، يعني نقولو عندنا واحد الداله بحال هكا اكس 3 اكس او كاري زائد اكس و 6 زائد 5. سي بيان. بغينا نشتقو هادي. اش كتقولك هاد الخاصيه هادي؟ كتقولك هاد الخاصيه هادي الا كان عندك هنا الزائد ولا عندك الناقص، ولكن ماشي الضرب والقسمه، الزائد ولا الناقص. نديرو حنا الناقص باش نضبطو المسائل ديالنا. صافي كان عندنا الزائد ولا الناقص كنقدروا اننا نفرقوهم. صافي كنديرو دونك هادي راه الضرب، عفوا هادي راه الضرب. دونك الخاصيه ما كتبداهاش، نكتبوها هنايا. معليش الخاصيه ديال اف بلس جي، اف بلس جي الاشتقاق ديالها كتساوي اف بلس الاشتقاق ديال اف بلس الاشتقاق ديال جي. دونك غادي نسميوها خاصيه 4.5. صافي ما حطيتهاش معليش. 4.5 ضروري اننا ندوزو منها. الوغ هاد الخاصيه 4.5 اش كتقول لك؟ كتقول لك الا كان عندنا الاشتقاق ديال اف بلس جي ولا اف موان جي، سي سامبلومون كدير الاشتقاق ديال اف بوحدو و بلس ولا موان الاشتقاق ديال جي بوحدو. اكزومبل بحال هذا غادي نفرقوه. يعني الاشتقاق ديال هذا اش كيساوي الاشتقاق ديال 3 اكس او كاري بريم ياك زائد الاشتقاق ديال اكس اس 6 بريم ياك ناقص الاشتقاق ديال 5 بريم. صافي سي سامبلومون. سي تري بيان. يعني شحال كيساوي لنا؟ الوغ قلنا هذا مالو كونستونت وهذا فونكسيون، يعني تخرج، يعني تخرج لنا 3 ويتبقى لنا الاشتقاق ديال اكس او كاري بريم. شحال هو الاشتقاق ديال اكس او كاري بريم؟ هو جوج اكس. هادشي راه درناه دابا شويه. جوج اكس
سي بيان. دونك زائد الاشتقاق ديال هذا يعني 6 اكس اس 5 ناقص الاشتقاق ديال 5 كونستونط يعني صفر. سي بيان. دونك هادشي كيما شفنا 3 في هذا يعني 6 اكس بلس 6 اكس اس 5. دونك حنا حسبنا الاشتقاق ديالنا. سي بيان. دابا اجي نشوفو الخاصيه نيميرو 5. الخاصيه نيميرو 5 الا مكانش عندنا الزائد والناقص كان عندنا الضرب. هنا لا، الا كان عندنا الضرب كاين القاعده ديالو سي سامبلومون اكزومبل. كان عندنا اكس غاسين ديال اكس او كاري زائد واحد بحال هكا اكزومبل صافي. ماشي غادي تجي نتايا تقول لي كتساوي لنا اكس بريم تفرقها فوا الاشتقاق ديال غاسين ديال اكس او كاري زائد واحد. دونك هادشي راه خطا لان عندنا هنا الضرب وكان عندنا الزائد والناقص وي غادي نفرقوها. ولكن الا كان عندنا الضرب كاين الخاصيه ديالها. الخاصيه ديالها شنو كتقول لك ان اف و جي بريم سي سامبلومون كتساوي لنا اف جي بريم زائد جي في اف بريم. سي سامبلومون عندنا اف هي اكس، جي هي لو راسين ديال اكس او كاري زائد واحد. غادي نفرقوها غتعطينا اكس ها هي اكس في الاشتقاق ديال الراسين ديال اكس او كاري زائد واحد ياك زائد هنا صافي زائد الاشتقاق ديال اكس. الاشتقاق ديال اكس ها هو في الغاسين ديال اكس او كاري زائد واحد. ما كنديروش الاشتقاق سي سامبلومون صافي. هادي اشتقاق وهادي اشتقاق سي كنديروه هادي في الاشتقاق ديال هادي زائد هادي في الاشتقاق ديال هادي صافي. ولا العكس بحال جبتي هذا لهنا ولا راه بحال سي. يعني شحال كيساوي لنا اكس غتبقى اكس ما نديرو لها والو لان ما درناش والو حتى حاجه. الاشتقاق ديال هذا راه درنا لو غاسين ديال اف كيساوي اف بريم على جوج اف. يعني نشدو الاشتقاق ديال اكس او كاري زائد واحد بريم مقسوم على جوج غاسين ديال اكس او كاري زائد واحد صافي. سي بيان. الاشتقاق ديال هذا اش كيساوي الاشتقاق ديال اكس او كاري بوحدو بريم زائد الاشتقاق ديال واحد بريم. متفق مع هذا. دونك الاشتقاق ديال اكس او كاري هو اكس اس ان يعني جوج تهبط اكس وجوج ناقص واحد يعني تبقى لنا واحد زائد شحال الاشتقاق ديال واحد صفر لان توت لي كونستونط الاشتقاق ديالهم كيساوي لنا صفر. سي بيان. دونك كتبقى لنا جوج اكس. دونك الاشتقاق ديال هذا هو 2 اكس. سي بيان. الوغ زائد الاشتقاق ديال اكس شحال كيساوي واحد. هكاك علاش الاشتقاق ديال اكس كيساوي واحد سي سامبلومون نقدروا ديمونطريوها. اكس اس اش اس اش هذا اس واحد ياك حيت ما يكون والو يعني اس واحد. الاشتقاق ديالو شحال كيساوي لنا كنهبطوا لواحد يعني ها هو واحد فوا اكس وهذا الواحد مالو كنقصوا منه واحد ناقص واحد يعني صفر. اي عدد اس صفر اي عدد اس صفر كيساوي لنا واحد. سي بيان. اي عدد اس صفر كيساوي واحد يعني هذا كيساوي لنا واحد يعني اكس اس صفر شحال كيساوي واحد. اكس اس صفر كيساوي لنا واحد في واحد يعني واحد. سي تري بيان. الوغ دابا الاشتقاق ديال قلنا هي واحد. الاشتقاق ديال اكس بريم هي واحد فوا لو غاسين ديال اكس او كاري زائد واحد. سي بيان. الوغ دابا اكس في اكس يعني تعطينا هنايا جوج اكس او كاري على جوج غاسين ديال اكس او كاري زائد واحد. اشنو درنا الضرب اكس في اكس كتعطينا اكس او كاري لان كنعرفو اكس اس ا فوا اكس اس بي كتساوي لنا اكس ا بي. دونك هادشي ديال التسعه ضروري اننا نديرو الرابيل بالنسبه للناس اللي ما ضبطيش الامور ديالهم. سميها جوج مشات معنا. دونك زائد لو غاسين ديال اكس او كاري زائد واحد. دونك حنا حسبنا الاشتقاق ديال لا فونكسيون فوا فونكسيون. دابا نشوفوا الحاله السادسه فونكسيون مقسومه على فونكسيون. دونك هادشي خاصك تركز فيه لان الاشتقاق اسهل ما يمكن هو تطبيق العلاقات. ما كاين لا اناليز لا والو. ما كتاناليزي ما كتحط لا افتراضات لا والو. سي بيان. الحالة السادسة وهي اف على جي. اف على جي شنو كتساوي لنا؟ كتساوي لنا اف بريم في جي زائد اف في جي بريم. هذه الا جينا نشوفو ديال الضرب ولكن هنايا كيكون موان ما كتكونش بلوس. هنا الفرق ما بين هذا وما بين هذا كتكون عندنا موانه وهذه كتكون مقسومه على وكتزاد جي او كار. سي باش ما تلفوش في موان كتكون حيت كتكون عندنا اف على جي. سي تري بيان. هي لا فونكسيون. عطينا شي اكزومبل سي سامبلومون نعطيكم اكزومبل اكس او كاري زائد واحد على اكس ناقص واحد. اكزومبل بسيط. الوغ غنديرو الاشتقاق ديالو تبع معايا مزيان.
الوغ نحطوا لا غولاسيون ديالنا اشنو كتقول جي او كاري، يعني هذا اللي تحت هذا او كاري، ها هو اكس ناقص واحد او كاري. سي بيان تبقى لنا هاد لا فونكسيون هادي نطبقوا عليها لا غولاسيون ديالنا. الوغ غنشدو هادي اف بريم، يعني غنشدو هادي هي اكس او كاري زائد واحد، هادي هي اف، هادي هي اف، وهادي هي جي، يعني بريم فوا هادي ما نديرو لها الاشتقاق لا والو، ناقص هنايا هادي ياك، هادي ما نديرو لها الاشتقاق لا والو، اكس او كاري زائد واحد فوا اكس ناقص واحد نديرو لها الاشتقاق. سي تري بيان. الوغ دابا شنو كتساوي لنا هادي؟ الاشتقاق ديال هادي شحال غتعطينا؟ الاشتقاق ديال واحد صفر، الاشتقاق ديال هادي هي جوج اكس، هادشي راه شرحناه دابا شويه، فوا اكس ناقص واحد ناقص اكس او كاري زائد واحد. الاشتقاق ديال هذا، الاشتقاق ديال اكس شحال كيساوي؟ واحد، الاشتقاق ديال واحد صفر، واحد ناقص صفر واحد، دونك كتبقى لنا هي هادي، سي بيان مقسومه على اكس ناقص واحد او كاري. شوف اللي عنده مشكله في الاشتقاق يحاول يخدم بزاف لي زيكزيرسيس، ولكن يحط حداه الكور. دونك الا ضبطتي الكور راه اي تمرين تخدمو صافي. الا كتطبق طق حاط لا غولاسيون ديالك حطهم، هادو خاصهم يتحفظوا بحال سميتك، ما كاينش لانهم هادو غتخدمهم 100% في المحاض. ركز معايا. دونك حنا حسبنا الاشتقاق ديالنا. الو نشوفوا الحاله الاخرى، اف اس ان. تبع معايا شحال من واحد كيغلط هنايا، كيشوف عندنا بحال هكا نقولوا اف هي فونكسيون، يعني بحال اكس او كاري زائد 5 اس 3، شي حاجه بسيطه اس 3 صافي. سي بيان. كيجي شي واحد اشنو كيطبق على هاد الغولاسيون، كيطبقها لك على هادي، اشنو كيقول لك انها كتساوي، كيهبط لك ان هنا كيقول لك 3 اكس او كاري زائد 5، وكيجي هنا 3 ناقص جوج ناقص واحد عفوا، كيعطيك جوج، كيقول لك ها هي الاشتقاق ديال هادي، كيقول لك هذه هي الاشتقاق. لا هذه خاطئه صافي. علاش كنبغي نوريكم الاخطاء؟ لان من الاخطاء كيتعلم الانسان. الا راه حتى الاخطاء تما فاش كتنجح في الماط وفي اي حاجه في جميع المجالات. دونك مجال التجاره، مجال كذا، خاصك تمشي تشوف الفشل، فاش كيفشل الناس، فاش فشل هذا السيد، فاش فشل، خاصك تبحث علاش فشل، علاش كذا، عاد باش انك كتنجح في الحياه ديالك. لا ميم شوز الماط، كتشوف دوك فاش كتغلط بزاف، دونك كتركز عليهم باش ما تغلطش نتايا. سي بيان. الو هذا سي سامبلومون خطا كما قلنا. دونك العمليه الصحيحه وهي اكس او كاري زائد 5 اس 3. علاش؟ لان هذه فونكسيون ماشي فاريابل، وكانت اكس نطبقوا عليها هذا فاريابل، ياك ماشي فونكسيون، هذه فونكسيون، يعني غادي نطبقوا عليها الغولاسيون سويفون. يعني نديرو هاد 3 ننزلوها هي 3 فاش في اف بريم، يعني في هذا اف بريم هو هذا اكس او كاري زائد 5 بريم، فاش في اف يعني هذا اكس او كاري زائد 5 في ان هو 3 ياك ناقص واحد. سي سامبلومون شحال كتساوي لنا 3. الاشتقاق ديال هذا شحال كيساوي؟ اكس او كاري الاشتقاق ديالها هو جوج اكس صافي، زائد الاشتقاق ديال كونستونت هي صفر. سي بيان. دونك عامل اكس او كاري زائد 5، 3 ناقص واحد هي جوج، سي سامبلومون هادي في هادي 6 اكس عامل على اكس او كاري زائد 5 كل اس 2. سي بيان، سي تري بيان. الوغ دابا نشوفو الالين والاكسبونونسيال اللي 100% غادي تحطو في ليكزام. سي بيان. غتقول لي واش هادو ما يتحطوش؟ لا هادو هما لا باز ديال باش تحسب الاشتقاق ديال الالين والاكسبونونسيال، لان كتكون الين في واحد الداله. دونك هادشي نشوفوه في واحد التطبيقات بالنسبه لي زيكزام المحادث الفايتين. شوف معايا نكملوا بعدا 8. نشوفوا الحاله الثامنه وهي الين دو اف. الين دو اف الاشتقاق ديالها وهي كتساوي لنا اف بريم على اف. سي سامبلومون كتشد هاد اف كتشتقو كتحط الاف لتحت، ما كاين والو، ما كاين حتى حاجه كتبدعها نتايا. سي سامبلومون النتيجه اللي قدامك. سي سامبلومون نديرو الين، ها انت الين ديال، نعطيو شي اكزومبل بسيط. الين ديال اكس او كاري شي حاجه بسيطه صافي. الين ديال اكس او كاري بغينا نحسبوا لها الاشتقاق ديالها اش كتساوي؟ كتساوي لنا اكس او كاري راه هي لا فونكسيون بريم الاشتقاق ديالها على اكس او كاري، يعني شحال كتساوي لنا اكس او كاري الاشتقاق ديالها هو جوج اكس مقسومه على اكس او كاري. سي بيان. هاد الاكس غتمشي لنا مع الاو كاري تبقى لنا جوج على اكس، دونك الاشتقاق ديالها كيعطينا جوج على اكس. دونك بسيط بزاف. الو نشوفو دابا اكسبونونسيال. الاكسبونونسيال
الاكسبونونسيال لا ميم شوز. اكسبونونسيال نقولو اكزومبل ديال 3 اكس او كاري، اكزومبل صافي. نديرو الاشتقاق ديالو. اش كتقولك القاعده؟ كتشد هاد لا فونكسيون اف اللي عندك كدير لها الاشتقاق، يعني 3 اكس او كاري كدير لها الاشتقاق فوا اكسبونونسيال 3 اكس او كاري، كتحطها لا ميم شوز. شي حاجه بسيطه بديهيه. دونك هذه كتشد الاشتقاق ديالها شحال كيساوي لنا؟ 3 تبقى 3 اكس او كاري، الاشتقاق ديالها شحال هي؟ جوج اكس، يعني جوج اكس اكسبونونسيال 3 اكس او كاري، جوج في 3 يعني 6 اكس اكسبونونسيال 3 اكس اس 2. سي تري بيان. الوغ حنا حسبنا الاشتقاق نتاعنا، دونك حنا سالينا البارتي ديال لي زانتيغرال. غنديرو الابليكاسيون لبعض المحادثات ونشوفوا واش فهمنا مزيان ولا لا. الوغ نديرو بعض الابليكاسيون لبعض المحادثات. اكزومبل نشوفوا شي محاد هنايا، نشوفوا لا بروميير محاد ديال 2005. الوغ اش كيقول لنا المحاد ديال 2005؟ كيقول اننا عندنا واحد لا فونكسيون اف دو اكس. ها هي كيقول عندك واحد لا فونكسيون اف دو اكس اللي كتساوي لنا ln ديال اكس مقسوم على جوج ناقص اكس. سي بيان. غادي نديرو الاشتقاق ديالها، يعني اف بريم دو اكس كتساوي لنا اف بريم دو اكس كتساوي لنا جوج على اكس راسين ديال جوج ناقص اكس. هو قال لك مونطري كو، غادي تبين له ان هاهي سي سامبلومون مونطري كو. الوغ سي تري بيان. الوغ في المحاد بسيطه، كيعطيك لا فونكسيون وكيقولك مونطري ان الاشتقاق ديالها كيساوي لنا هاد القيمه. السؤال الاول اللي كيجيك في بالك، علاش في المحادثه كيعطيكم ديما مونطري كو؟ علاش؟ ماشي باش يبسط لك، لا، لان هذا الاشتقاق هذا غتحتاجو الاسئله الاخرين اللي غادي نشوفو من بعد، صافي، باش نبينيو انها كرواسون ديكرواسون اكسيتيرا. دونك تاين ما خرجت لكش اف بريم، دونك غادي نمشيو الاسئله الاخرين. داكشي علاش كيحطوا لكم ديما مونطري كو. وركز معايا، حيت يحط مونطري كو عرف ان ديك مونطري كو غتخدمها. سي بيان. الوغ عطينا لا فونكسيون سويفون، قالك مونطري ان الاشتقاق ديالها كيساوي هذا ديال 2005. الوغ غنشدو هذا نشتقو داكشي اللي قرينا، سي سامبلومون الين ديال اكس اكس على جوج ناقص اكس، ياك الاشتقاق ديالها بريم كتساوي. ركز معايا. دونك في راه اف هو هذا، غنطبقو هاد النتيجه هاد لابولاسيون 8، يعني نشدو هذا غنشدو الاشتقاق ديالو، ها هو اكس عامل على جوج ناقص اكس بريم، الاشتقاق ديالو مقسوم على هادي كتحطها نيت هنايا كوبي كولاي. الوغ جوج ناقص اكس صافي. ها نتايا حطيتي بعدا القاعده ديالك. دابا كيجي الخدمه. دابا كيجي الاشتقاق ديال هذا غنشتقوه بوحدو، هنايا نحطوه هنايا نشتقوه اكس على جوج ناقص اكس بريم. دونك غادي نرجعو للقواعد ديالنا اللي هنا اف على جي، قاعده 6 اف على جي. سي بيان. شنو كتساوي لنا؟ كتساوي لنا اف بريم يعني اكس بريم، غنشدو هادي على جوج ناقص اكس ناقص اكس ما نديروها والو في الاشتقاق ديال هذا جوج ناقص اكس بريم على اش؟ على هذا او كاري. ها هو جوج ناقص اكس او كاري. داكشي علاش قلت لكم ضروري ان هذا هو لا باز ديال الاشتقاق. سي بيان. الوغ دابا نحسبو شحال غادي يعطينا. كتساوي لنا اكس بريم شحال كيساوي لنا؟ واحد. الاشتقاق ديال اكس كيساوي واحد، غتبقى لنا جوج ناقص اكس، ياك ناقص اكس غتبقى الاشتقاق ديال جوج. ركز معايا، الاشتقاق ديال جوج صفر، الاشتقاق ديال ناقص واحد ناقص اكس ناقص واحد، يعني غتعطينا هنا ناقص واحد. ركز معايا، على جوج ناقص اكس لكل اس 2. سي بيان. الوغ نفتحو هادي نشوف شحال غتعطينا جوج ناقص اكس او كاري. الوغ هنايا جوج ناقص اكس ناقص هنا الناقص مع الناقص تعطينا الزائد، لان ناقص واحد يعني زائد اكس. اكس تمشي لنا مع اكس غتبقى لنا جوج على، سي بيان، تبقى لنا جوج على لو راسين ديال جوج اكس على اكس، يعني غتبقى لنا جوج ماشي راسين اس على جوج ناقص اكس اس 2. اوكي. انت في هادشي خاصك تحطو له في هنا في الموحد حنايا غير باش نفهمو، صافي. شدينا هذا اشتقيناه بوحدو غير باش نضبطو المسائل ديالنا. سي تري بيان. الوغ بحال شو معايا مقسوم على اش؟ على هاد النتيجه هادي اكس على جوج ناقص اكس. كيفاش غادي نخدمو هادي؟ عندنا واحد القاعده، كلشي بالقواعد ديال الناس ديال التسعه. ا بي سي دي اشنو كتساوي لنا؟ ا بي على بي سي دي كنحولوها لاش؟ ل ا بي فوا اش المقلوب ديال هذا
بي سي سي سامبلومون لا ميم شوز هنا. هادي غتولي لنا كتساوي لنا جوج على جوج ناقص إكس أو كاري فوا المقلوب ديال هذا يعني جوج ناقص إكس على إكس. سي تري بيان. ألوغ دابا شوف معايا مزيان اش كتساوي لنا. دونك هادي في هادي يعني تعطينا جوج عامل على جوج ناقص إكس عامل على إكس عامل على جوج ناقص إكس الكل أس اثنان. سي بيان. واش هادشي اللي قالنا ديمونطري؟ لا، كاين واحد الاختزال نختزلو بهذا والأو كاري. دونك كتبقى لنا جوج على إكس غاسين ديال جوج ناقص إكس. دونك سي تري بيان. حنايا لقيناها وحنا جبدنا لو بوين ديالنا بكل سهوله. شي حاجه بسيطه بزاف. شحال عطينا ليه؟ عطينا 0.75. دونك 0.75 انت جبتيها شي حاجه بسيطه بزاف. شي سامبلومون تطبيق القواعد التاليه. دونك هاد القواعد خاصك تاكلو. الوغ ما عليناش نشوفوا اكزومبل اخر اللي فيه ليكسبونونسيال. الوغ لان كيعطيكم في الموحد اما الانين اما الاكسبونونسيال اما كيدخل لكم الانين والاكسبونونسيال بجوج. الوغ نشوفوا دابا الاكسبونونسيال بوحدو. الوغ نشوفوا ها هو واحد الموحد ديال شنو ديال 2009. دونك هذا دونك دايره كانت مكعكعه شويه ولكن سي سامبلومون بسيطه غير فيها الاشتراك غادي يكون شويه طويل بان لك. الوغ معليش. الوغ قال لك الوغ عندنا اف بريم. الوغ عندنا اف دو اكس كتساوي لنا اكس عامل على اكسبونسيال جوج اكس ناقص واحد على اكسبونسيال جوج اكس زائد واحد. سي تري بيان. قالك بين ان اف دو بريم دو اكس الاشعاع ديالو شحال كتساوي لنا اكسبونسيال 4 اكس ياك ناقص واحد زائد 4 اكس اكسبونسيال جوج اكس مقسومة على اش على اكسبونسيال جوج اكس سي بيان زائد واحد لكل أس أو كاري. سي تري بيان. الوغ نخدمو هذا. شو معايا مزيان. أول حاجة شنو عندنا؟ ركز معايا. عندنا لا فونكسيون هادي قالك مونطخي أنها كتساوي لنا هادي. صافي. الوغ نساو علينا حنا هاد النتيجة. حنا نشوفو دابا الاشتقاق ديال هذا. دونك اف بريم دو اكس شحال كتساوي؟ الوغ أول حاجة كنلاحظو غادي نطبقو لا غولاسيون سويفون. يعني عندنا اكس فوا لا فونكسيون يعني فونكسيون يعني غنطبقو لا غولاسيون نيميرو 5. يعني غنديرو الاشتقاق ديال اكس ها هي اكس بريم ياك فوا اكسبونسيال جوج اكس ناقص واحد ما نديرو لها والو اكسبونسيال جوج اكس زائد واحد ياك زائد اشنو اكس ما نديرو لها والو فوا الاكسبونسيال جوج اكس ناقص واحد على اكسبونسيال جوج اكس زائد واحد بريم الاشتقاق ديالو. سي بيان. هادي هي المرحله الاولى. الوغ شوف معايا مزيان. غنحاولو نشتقو هادي بوحدها. دونك اكس الا اشتقينا دونك نجيو لهنا اكس الا اشتقينا تعطينا واحد يعني تبقى لنا هادي غتبقى لنا اكسبونسيال جوج اكس ناقص واحد على اكسبونسيال جوج اكس زائد واحد. سي بيان زائد اكس في الاشتقاق ديالها. نحاولو نشتقو هنا لان الطابلو صغير واكسيتيرا. الا جينا بقينا كنطولو هكا ما غاديش يكفينا. دونك غنشدو هادي نشتقوها في الثاني نحطوها هنا. صافي. غنشتقوها هي اكسبونسيال جوج اكس ناقص واحد على اكسبونسيال جوج اكس زائد واحد بريم. الوغ هنايا شنو كتبان لك هاد لا فونكسيون غاسيون ماشي غاسيونيل. دونك المهم اف على جي دونك غنطبقو عليها لا غولاسيون سويفون. يعني غنطبقو عليها لا غولاسيون نيميرو 6. يعني نشدو الاشتقاق ديال اكسبونسيال جوج اكس ناقص واحد الاشتقاق ديالها فوا هادي فوا اكسبونسيال جوج اكس زائد واحد ياك ناقص هادي ما نديرو لها اشتقاق على والو اكسبونسيال جوج اكس ناقص واحد فوا الاشتقاق ديال اكسبونسيال جوج اكس زائد واحد الاشتقاق. سي بيان. مقسومة على اش مقسومة على اكسبونسيال جوج اكس زائد واحد لكل أس اثنان. سي بيان. صافي. سي تري بيان. حيت الآن كلشي مزيان. الوغ غنشدو دابا الاشتقاق ديال هذا شحال كيساوي هاكاك. غنشوفو شوف معايا مزيان الاشتقاق ديال اش ديال اكسبونسيال جوج اكس ناقص واحد بريم اش كيساوي لنا الاشتقاق ديال هذا بوحدو وهذا بوحدو. الاشتقاق ديال اكسبونسيال اف نطبقو لا غولاسيون ديال اكسبونسيال كتساوي اف بريم على اكسبونسيال اف. يعني الاشتقاق ديال جوج اكس الاشتقاق ديال جوج اكس فاش في اكسبونسيال جوج اكس ناقص شحال الاشتقاق ديال واحد يعني ناقص صفر.
سي بيان. الوغ جوج اكس الاشتقاق ديالها شحال كيساوي لنا؟ كيساوي لنا جوج في اكسبونونسي جوج اكس. دونك الاشتقاق ديالها كيعطينا جوج اكس، جوج اكسبونونسي جوج اكس. دونك غنجيو نعوضوها هنايا، يعني تعطينا جوج اكسبونونسيال جوج اكس. سي تري بيان. الوغ فوا اش فوا اكسبونونسيال جوج اكس زائد واحد. سي تري بيان. ناقص، شوف معايا مزيان، ناقص. غادي نشوفو هاد لا فونكسيون ديالنا هي هادي اكسبونونسيال جوج اكس ناقص واحد. الوغ الاشتقاق ديال هذا اش كيعطينا؟ اكسبونونسيال جوج اكس زائد واحد لا ميم شوز. الاشتقاق ديال هذا غادي يعطينا جوج اكسبونونسيال جوج اكس ياك زائد صفر. صافي. الاشتقاق ديال جوج اكس هي جوج، دونك بقات لنا جوج اكسبونونسيال جوج اكس كيما درنا في البارتي فايته. جوج اكسبونونسيال جوج اكس سي بيان مقسوم على اش؟ على اكسبونونسيال جوج اكس زائد واحد الكل او كاري. سي بيان. دونك فيها شويه الخدمه، ولكن ضروري اننا نضبطو المسائل ديالنا. الوغ نقدروا اننا ننشرو هذه ونشوف واش نبسطوها ولا لا. صافي، عاد نحطوها هنا ولا تحطها هنا وتبسط، ما كاين مشكل. المهم هو انك تبسط الاشياء. دونك شحال كتساوي لنا هذه؟ نزيدو نبسطوها، يعني تعطينا اكسبونونسيال جوج اكس زائد واحد لكل او كاري. دونك هذه في هذه شحال تعطينا؟ جوج اكسبونونسيال. الوغ هذه في هذه تعطينا هذه زائد هذه، ياك بعدا متفقين معايا؟ ها هي واش كتبنا هنايا، ها هي اكسبونونسيال اف اكسبونونسيال جي كتعطينا اكسبونونسيال اف بلس جي. يعني هذه في هذه اش تعطينا؟ تعطينا اكسبونونسيال جوج اكس بلس جوج اكس. يعني هذه في هذه. سي بيان. هذه في واحد يعني زائد جوج اكسبونونسيال جوج اكس. جوج اكس زائد جوج اكس يعني 4 اكس. جوج اكس زائد جوج اكس 4 اكس. دونك هذه ما فيها ما يتشرح، بسيطه. صافي، شي حاجه بالنشر هذه غير كنشرو، ما كنديرو والو. دابا ناقص، غير الله يرضي عليك في الناقص هنايا ديما دير لي الاقواس، لان في الموحد كتكون مستريسي اكسيتيرا راه كتزقل، واخا كيبان لك هادشي بسيط. الوغ دابا نشرو جوج اكسبونونسيال اكس في هذه، يعني تعطينا جوج اكسبونونسيال جوج اكس زائد جوج اكس يعني 4 اكس. متفق معايا بعدا؟ وهذه في هذه يعني ناقص جوج اكسبونونسيال جوج اكس. سي بيان. دابا نحيدو الاقواس ديالنا، ما كاينش مشكل. احنا حيدنا لهم. شنو كيتبدل؟ كتبدل الاشاره، يعني كتولي هنا الزائد. صافي، سي تري بيان. واش كاين شي حاجه نختزلوها؟ شي حاجه كاينه هي هذه. دونك هذه تمشي لنا مع هذه. صافي، جوج اكسبونسي 4 اكس مع ناقص جوج اكسبونسي 4 اكس تمشي. دونك هذه مع هذه شحال تعطينا؟ هذا جوج زائد جوج يعني 4 اكسبونسي جوج اكس سي بيان مقسوم على اكسبونسي جوج اكس زائد واحد الاو كاري. سي سامبلومون. هي التمرين هذا كما كتلاحظوا طويل شوي، ولكن راه بسيط الا طبقتي القواعد ديالك. دونك هذا نحطوه هنايا. صافي، حنا حسبنا غير هذا الاشتقاق هذا اللي حسبنا. صافي، لقينا النتيجه ديالو كتساوي هذه. دونك غنروبلاسيوها هنايا، يعني شحال عطاتنا فوا 4 اكسبونونسيال جوج اكس مقسومه على اكسبونونسيال جوج اكس زائد واحد لكل أس 2. صافي. الوغ نحيد لي هادشي ونكملو التمرين ديالي. هي طويله فيها شويه د الخدمه، ولكن الا طبقتي القواعد ديالك راه شي حاجه بسيطه بزاف. كتبوا هادشي مزيان فوا اكس باش ما نزكلوش في شي حاجه. سي بيان. دابا شنو غادي نديرو؟ دونك هو راه قال لك مونطري انك تساوي هكا، ماشي تخليها له هكا. دونك خاصك توحد له المقام، يعني مقام موحد. عندنا هنا جوج اكس او كاري زائد واحد، جوج اكس او كاري زائد واحد. غير هنا او كاري وهنا ما عندنا والو، ساهله. غادي نضربوها هنايا، يعني تولي لنا هنايا ها هي. غادي يولي المقام موحد هو اكسبونسي جوج اكس زائد واحد لكل او كاري. صافي، يعني هنايا شنو غادي نديرو؟ هادي تولي لنا او كاري ياك، ولكن بشرط خاصنا الفوق حتى هو نضربوه فاش؟ في اكسبونسي جوج اكس زائد واحد. صافي، سي تري بيان. يعني الفوق ضربناه وتحت بنفس العدد، يعني بحال ما درنا والو. صافي، باش نوحدو المقام باش يكون مقام موحد. سي بيان. الوغ هادي في هادي، دونك نكتبوها هنايا اكسبونسي جوج اكس زائد واحد عامل على اكسبونسي جوج اكس ناقص واحد. هادي متطابقة عامة اون ديريكتومون زائد 4 اكسبونسي جوج اكس. صافي، هادي كما كنلاحظوا متطابقة عامة. كيفاش؟ عندنا ا بلس بي
عامل على ا موان بي. شنو كتساوي لنا هادي؟ كتساوي لنا ا او كاري موان بي او كاري. ها سي تري بيان. عقلتو عليها ولا ما عقلتوش عليها؟ قريتوها في التاسع. دونك لا ميم شوز، دونك نطبقوها هنا. تعطينا ا او كاري ناقص بي او كاري. سي بيان. يعني شنو تعطينا هنايا؟ ا او كاري يعني اكسبونونسيال جوج اكس او كاري. سي بيان. شوف معايا، اكسبونونسيال ا أس ان اش كيساوي لنا؟ كيساوي لنا اكسبونونسيال ان ا. سي بيان. هادي خاص تكون حافظها وضابطها. صافي. يعني ان كيولي ضرب. سي بيان. صافي. غنطبقوها على هنا. يعني هاد جوج تولي مالها فوا جوج يعني 4. يعني غتولي لنا 4 اكس. صافي. دونك ناقص اش؟ ناقص بي. بي شكون هو؟ هو واحد. او كاري هي واحد. صافي. سي بيان. هادي حنا تهنينا منها. بقات لنا هادي يعني زائد اكس 4 اكسبونونسيال جوج اكس مقسومة على اكسبونونسيال جوج اكس زائد واحد لكل أس 2. كما كنلاحظوا النتيجة نفسها. سي تري بيان. دونك دابا كتخرج ناشط في المحال. الوغ مزيان بعدا ماشي اللي يعاودوا الاقواس نحيدهم لان ما قدامناش هنا السالب. سي بيان. دونك ها هي النتيجة ديالنا اللي قالنا ديمونطريو البروف. سي سامبلومون انت ضربتي لو بوين ديالك. نشوف شحال عاطين في هادي عاطين تقريبا ان بوين. ان بوين فهادي. دونك هذا اكزامبل ديال 2009. الو نشوفوا اخر اكزامبل وهو حيت كيكون عندك عاطيك الالين والاكسبونونسيال بجوج كيفاش نتعاملوا معاهم. نفس الحاجه. المهم كتطبق القواعد ديالك وصافي. صافي. سي بيان. سي بيان. نشوفوا الحاله الاخرى. هذا المحال ديالاش هذا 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 2009 عادية. هذا اللي درنا 2009 استدراكية. هذا 2009 عادية عادية. دونك شنو عاطينهم في العادية؟ عاطينهم اف دو اكس كتساوي لنا جوج الين نتاع اش؟ نتاع اكسبونونسيال اكس ناقص جوج راسين ديال اكسبونونسيال اكس زائد جوج. سي بيان. شحال كيساوي لنا؟ كيساوي الاشتقاق ديالو كيساوي باك مونطخي كو الاشتقاق شحال كيساوي. الاشتقاق ها هو جوج راسين دو اكسبونونسيال اكس عامل على راسين ديال اكسبونونسيال اكس ناقص واحد مقسوم على راسين دو اكسبونونسيال اكس ياك ناقص واحد او كاري زائد واحد. سي تري بيان. الوغ شو معايا مزيان، ركز معايا. غنخدمو القواعد ديالنا الخصائص ديالنا شي سامبلومون شي حاجه بسيطه بزاف. الوغ القواعد ديالنا هنايا غنخدموها. دونك غتعطينا دونك غنبداو بهادي. سي بيان. غنحسبو لها الاشتقاق اف بريم دو اكس شنو كتساوي لنا؟ كتساوي لنا جوج الين ديال اكسبونونسيال اكس ناقص جوج راسين ديال اكسبونونسيال اكس زائد جوج بريم. سي بيان. قلنا الاشتقاق فاش نضرب هذا في كا يعني كا فونكسيون. غنطبقوا اول حاجه خاصيه ثابته يعني كنخرجوها يعني هاد جوج نخرجوها من الاشتقاق ها هي وتولي ضرب ها هي. سي بيان. ولي الاشتقاق ديال هذا. سي بيان. دابا عندنا مشكل الاشتقاق ديال هذا الين ديال اف يعني غادي نطبقوها لا ريلاسيون 8. الين ديال اف الاشتقاق ديالها كيساوي اف بريم على اف. دونك هنايا شنو غتساوي لنا؟ جوج ما غاديش نقيسوها. سي بيان. دونك الين اف غتساوي لنا اف بريم يعني هادي الاشتقاق ديالها اكسبونونسيال اكس ناقص جوج راسين ديال اكسبونونسيال اكس زائد جوج بريم على اش ياك على اف يعني على هادي نفسها اكسبونونسيال اكس ناقص جوج راسين ديال اكسبونونسيال اكس زائد جوج. سي بيان. صافي. سي بيان. دابا نحسبو الاشتقاق ديال هذا. غادي نحسبوه هنا بوحدو لان راكم عارفين الطابلو اكسيتيرا صغير ما عندناش واحد الحيز باش اننا نخدمو اكزاكتومون داكشي مثال. يعني هذا نحسبو ليه الاشتقاق بوحدو. يعني اول خاصيه شنو عندنا؟ اف موان جي موان اف. دونك غنطبقو لا ريلاسيون ديالنا 4.5 اللي محيناها يعني اف بلس جي الاشتقاق ديالها كنفرقوه اف بريم بلس جي بريم. صافي. دونك داكشي غادي نديرو غادي نفرقو هاد الاشتقاق يعني هذا بوحدو وهذا بوحدو وهاد السيد حتى هو بوحدو. اكسبونونسيال اكس الاشتقاق ديالها هو اكسبونونسيال اكس نفسه. علاش؟ لان يطبقنا لا ريلاسيون ديالنا
اكسبونونسيال اكس الاشتقاق ديال اش كيساوي لنا الاشتقاق ديال اكس بريم فوا اكسبونونسيال اكس. الاشتقاق ديال اكس كيساوي لنا واحد، يعني كتبقى لنا اكسبونونسيال اكس. صافي سي بيان. الوغ يعني اكسبونونسيال اكس ناقص جوج هنا كتخرج لانها كونستونت. حنا قلنا الاشتقاق ديال جوج اكسبونونسيال اكس غاسين ياك، ها هي جوج مالها غتخرج لنا، ها هي جوج خرجات، غتبقى لنا الاشتقاق ديال غاسين ديال اكسبونونسيال اكس بريم. هنا غاسين، يعني غادي نطبقو لا غولاسيون 4. كما كتلاحظوا دابا هاد المحاضرات تقريبا كاملين لا غولاسيون خدمناهم، كلشي خدمناه. دونك هادي شنو غتساوي لنا الاشتقاق ديال اكسبونونسيال اكس ياك فوا جوج غاسين ديال اكسبونونسيال اكس. صافي الاشتقاق ديال اكسبونونسيال اكس هو اكسبونونسيال اكس. سي دونك يعني هنا كتساوي لنا جوج، دونك جوج غتمشي مع جوج غتبقى لنا اكسبونونسيال، ها هي جوج مشات مع جوج مشاو هو. واش بقات لنا اكسبونونسيال اكس على غاسين ديال اكسبونونسيال شحال كتساوي؟ غتساوي لنا غاسين اكسبونونسيال اكس. صافي لان غاسين اختزلنا معنا تبقى لنا غاسين اكسبونونسيال اكس، ها هي غاسين اكسبونونسيال اكس زائد شنو؟ زائد صفر، لان الاشتقاق ديال جوج كيعطينا صفر. سي بيان. دونك هذا شنو غتساوي لنا؟ تساوي لنا جوج عامل، دونك اي محيناهم مبقيتش شاغش هنايا اكسبونونسيال اكس ياك ناقص غاسين ديال اكسبونونسيال اكس ياك، هادشي اللي لقينا. سي دونك هنا شحال تساوي لنا جوج عامل على اش؟ الاشتقاق ديالنا هو اكسبونونسيال اكس ناقص غاسين ديال اكسبونونسيال اكس اللي حسبناه دابا، هاد الاشتقاق هذا مقسوم على اكسبونونسيال اكس ناقص جوج غاسين ديال اكسبونونسيال اكس زائد جوج. سي بيان. الوغ نشوفو واش هادشي قالنا ديمونطري. دونك هنايا عندنا مشكل، هنايا غادي نعملو باش نعملو بجوج اكسبونونسيال اكس. حاولوا نلقاو هاد الكتابه. دونك جوج راه معملين بها، غنعملو باكسبونونسيال اكس، يعني غتعطينا جوج غاسين ديال اكسبونونسيال اكس. حنا عملنا بغاسين، الا مشات لنا غاسين شحال تبقى لنا غاسين اكسبونونسيال اكس ياك، وإلا مشى لنا غاسين هنا تبقى لنا ناقص واحد. عارف وي الفوق هو هذاك، سي تري بيان، ما غلطنا في والو. سي بيان لتحت خاصنا نلقاو هاد الكتابه هادي هاكاك. دونك خاصنا نلقاو هادي غاسين دو اكس ناقص واحد او كاري، غاسين دو اكس ناقص واحد او كاري. الوغ شحال كتساوي لنا او كاري زائد واحد. دونك هي هادي. دونك هنا واش غنديرو؟ هاد واحد غنديرو ليها، هاد جوج غنديرو ليها واحد زائد واحد. صافي الا لاحظتي هادي شكون هي؟ هادي هي متطابقه عامه، هاهي غنضربوها او كاري، غاسين ديالها غنزاشو معايا، شو معايا عارفين هادي اشنو درنا؟ جوج درنا لها واحد زائد واحد ياك. هاد اكسبونونسيال اكس شكون هي؟ هي غاسين ديال اكسبونونسيال او كاري، بحال ما درنا والو. صافي هاهي. دونك دابا ها هي لا فونكسيون ديالنا، يعني غاسين دو اكسبونونسيال اكس مالها ناقص شنو؟ واحد او كاري زائد واحد. واش هي هاديك؟ سي تري بيان هي. سي بيان صافي. دونك هادي راه هي هادي. الا فتحناها هانتوما الا حليتوها باش تفهموا اكسبونونسيال اكس ناقص واحد، الا فتحناها شحال تعطينا؟ هادي او كاري اكسبونونسيال اكس او كاري، ها هي او كاري ناقص جوج غاسين دو اكسبونونسيال اكس في واحد، يعني غتبقى هادي، يعني ناقص واحد او زائد واحد او كاري، يعني هادي راه هي هادي داكشي علاش بلاصيتها بهادي زائد واحد. دونك حنايا ضربنا لو بوين ديالنا شحال عطينا؟ عطينا بوين، عطينا نقطة. حنا نقطة سي سامبلوم، نقطة غنضرب فيها شي حاجة بسيطة بزاف. سي تري بيان. نتمنى انكم فهمتوا هاد البارتي مزيان ديال لي ديريفي. الوغ نمشيو نكملو. الوغ دابا المرحلة الأولى سالينا وهي لا ديريفي الاشتقاق. يعني دابا فهمنا كيفاش اننا نشتقو اي دالة كما كانت، اي دالة كما كانت كتخدم هاد لا غولاسيون كتشتقها سي سامبلوم. نتايا الدور ديالك دابا حيت تسالي لنا هاد اللايف اشنو غادي دير؟ تشد المحاضرات من 2003 حتى ل 2000 وحتى لدابا حتى الان، وغادي تحسب الاشتقاقات كاملين طيح عليهم طق شي سامبلومون حيت تساليهم اكزاكتومون. عارف راسك انك ما تزقلش دوك لو بوين ديال الاشتقاق شي سامبلومون. صافي سي بيان. الوغ دابا فهمنا كيفاش اننا نشتقو. دابا نشوفو المرحله الثانيه وهي علاش نافع هاد الاشتقاق. حنا فونكسيون اشتقيناها علاش نافعه؟ كنشتقوها باش ندرسو الداله
étudie de fonction باش نعرفوا croissante décroissante etc. صافي باش ندرسوا الداله باش نديروا الاوتيدي دو فونكسيون خاصنا نقراو واحد لا باز. هذا هو لا باز. عاد نشوفوا المرحله ديال الاوتيدي دو فونكسيون. هذا هو لا باز باش نضبطوا المسائل ديالنا. دونك هادشي غادي تخدموا فاش في الاوتيدي دو فونكسيون صافي في دراسه الداله. سي بيان. غنشوفوا اول حاجه الانترفال. سي سامبلومون الانترفال الا كانت عندنا اكس كتنتمي لواحد الانترفال فيرمي او بي، هذا كيعني ان اكس محصوره ما بين او بي. سي سامبلومون اكبر او تساوي. نكتبوا هنا نعطيو اكزومبل. عندنا اكس كينتمي لواحد نقولوا بحال قلتي ناقص 7 8 اكزومبل صافي. هذا الا بغينا نحولو يعني اكس تأطير يعني اكس محصور اكبر او تساوي. علاش اكبر او تساوي هنايا؟ لان هنايا فيرمي وكان كان اوفي غادي يكون اكبر قطعا ولا اصغر قطعا. فوقاش نديرو او تساوي حيت كتكون هذه فيرمي صافي من 8 وناقص 7. سي تري بيان. الا كان جوجه الا كان اوفير ها هو الا كان اوفير يعني ان المجال هاد 8 و 7 ما داخلينش في هذا المجال. دونك قطعا يعني اكس ما خاصهمش يساويهم. اكس كينتمي ما بين هاد الجوج ما كينتميش ل 8 وما كيساويناش 7 يعني اكبر قطعا صافي. الا كانت عندنا غير هاد الطرف بوحدو فيرمي وهذا اوفير وي هذا اللي فيرمي يعني ان 8 داخله في المجال يعني ان اكس يقدر يساوي لنا 8 لان اكس كينتمي هذا المجال يعني اكس نقدروا نعوضوه ب 8 ولكن اكس امبوسيبل نعوضوه ب 7 لان ما كينتميش صافي. سي بيان. الا كان عندنا هنا اكزومبل ماشي البلوس لانفيني بلوس لانفيني باش كيفاش كنديروا لها سي سامبلومون هي هذه. دونك اكس كتكون اكبر قطعا من ناقص 7 صافي راه ماشي البلوس لانفيني. دونك اكس كبر من ناقص 7 ناقص 7 كبر من الناس تقدر تاخذ ناقص 6 ناقص 4 ناقص 1 1 2 3 مليون 3 المليون. دونك راه كتنتمي لهذا المجال هذا. سي بيان. الا كان فيرمي هذا فيرمي يعني راه حتى 7 داخله يعني اكبر او يعني اكس اكبر او تساوي من 7 من ناقص 7 يعني تقدر تاخذ لنا ناقص 7 ناقص 6 اكسيتيرا. سي بيان. الا كان هنايا نقولوا حنايا 9 وهنايا موان لانفيني دونك لو موان لانفيني بلوس لانفيني ما كنديروش لهنايا انا كنديرو ديما اوفير لان ما عارفينش الحده ديالهم صافي. سي بيان ديما كتكون اوفير صافي. الوغ كيفاش نمثلو هذه نمثلو على هذا الشكل يعني 9 مالها فينا اكس صغيره من 9 اكس مالها صغيره من 9 يعني 9 كبيره عليها هاي صافي يعني اكس مالها صغير من 9 تقدر تاخذ 8 6 7 اكسيتيرا ناقص مليون ناقص 3 المليون. المهم من 8 حتى الموان لانفيني. الا درنا او تساوي يعني تكون فيرمي هنا يعني تاخذ لنا 9 8 7 6 حتى الموان لانفيني. سي سامبلوم صافي. سي تري بيان. تقول لي صح هادشي صالح وغتخدموه بزاف في الموحد صافي. ركز معايا اي حاجه درناها هنايا راه صالحه وصالحه وصالحه صافي لانها غنخدموها في الموحد. هادشي راه هو لا باز خاصنا نضبطوه. الوغ نشوفوا الحاله الثانيه وهي لا سين دو لا فونكسيون اف دو اكس سور اي يعني لا سين يعني اشاره يعني لا فونكسيون اف دو اكس فوقاش كتكون بوزيتيف ولا نيجاتيف حيت يقولك درس لا سين يعني تعطي له فونكسيون واش بوزيتيف واش نيجاتيف صافي. ودريسي لو طابلو دو سين صافي. هادشي خاصكم ضابطو سي سامبلومون شي حاجه بسيطه. نعطيو اكزومبل بسيط. ابسط اكزومبل هو اف دو اكس كتساوي لنا اكس. هذا هو ابسط اكزومبل كاين باش ندرسوه هنايا. الو قلت لك انايا étudie la scène de la fonction f de x درس لي اشاره ديال f de x. الو عطيني شي رقم حيث ان هاد لا فونكسيون هادي تكون سالبه. هاد لا فونكسيون بغيتها تكون سالبه عطيني شي رقم. غتعطيني ناقص واحد وي ناقص واحد تعوضها هنا يعني ناقص واحد سالب او ناقص جوج وي ناقص 3 وي. نقولك عطيني شي رقم باش تكون بوزيتيف غتقول لي واحد جوج 3 4 سي تري بيان. الو عطيني مجال اون جينيرال المجال فاش اكس كينتمي لذاك المجال هاد اف دو اكس موجبه. تقول لي الا كانت اكس كتنتمي للمجال من صفر لبلوس لانفيني فان اف دو اكس
توجور بوزيتيف، توجور بوزيتيف. صافي سي بيان. صافي الا كانت اكس كتنتمي لهذا المجال فان اف دو اكس موجبه. الا عوضتي هنايا بواحد راه موجب، جوج ثلاثة بمليون راه موجب. ولكن الا عوضتي اكس باش بموان لانفيني من صفر حتى لموان سيريلي فان اف دو اكس مالها سالبه. يعني اكس الا كانت كتنتمي لهذا المجال يعني هذه سالبه. احنا درسنا الظل، هذه هي étudier la scène de la fonction. احنا درسنا étudier la scène، الاشاره ديال لا فونكسيون ديالنا. صافي شي حاجه بسيطه بزاف. صافي احنا درسنا، ركز معايا مزيان. الوغ كاين واحد الحاجه كتسمى دريسي ان طابلو دو سين. طابلو دو سين باش ندريسيو لا طابلو دو سين كنشدو لا فونكسيون ديالنا كنردوها ايكواسيون كتساوي لنا صفر. يعني هذه لا فونكسيون ديالنا هي اكس كنردوها كتساوي لنا صفر، وكنجبدو اكس هنا، راه اكس راه مجبود هو كيساوي لنا صفر. صافي وكنديرو طابلو دو سين ديالنا. ها هو الطابلو دو سين ديالنا، ها هو اف دو اكس اللي كيساوي لنا اكس. ها هي فاش كتنعدم هذه في صفر النص. ها هي دونك هذه هي موان لانفيني وهذه هي بلوس لانفيني. دونك من الصفر لموان لانفيني الاشاره ديال هذا مالو كيكون نيجاتيف وهذا بوزيتيف. دونك من هنا كنستنتجو نفس الحاجه اللي استنتجناها هنا، فان اكس الا كانت كتنتمي من الصفر موان لانفيني، من الصفر لموان لانفيني، فانها كتكون اف دو اكس مالها سالبه. ومن الصفر هي من الصفر لبلوس لانفيني فان اف دو اكس موجبه. سي تري بيان. حنا دابا درنا هادشي غير واحد ليكزومبل بسيط باش اننا نفهمو كيفاش اننا ندرسو لي سين، يعني اشاره، واش هادي سالبه واش هادي موجبه. سي تري بيان. الوغ نمحيو دابا، شوف معايا نديرو اكزومبل اخر من الدرجه الثانيه. صافي يعني ناقص اكس او كاري زائد 6 اكس ناقص 5. بحال هذا انا قلت لك هذا درس لي هاد الداله هذه اللي سميتها اف دو اكس سور ار، درسها لي سور ار. يعني فوقاش بوزيتيف فوقاش نيجاتيف، فوقاش عطيني فوقاش كتكون موجبه وفوقاش كتكون سالبه. دونك هذا راه ماشي اكس، يعني درجه من الثاني. خاصنا بعض لي ميثود، خاصنا نجبدو الحل. يعني شنو كنديرو؟ كنشدو هذه، قلنا ان كنشدو الايكواسيون، يعني هذه اكس او كاري زائد 6 اكس ناقص 5. شنو كنديرو لها كتساوي لنا صفر، وكنجبدو القيمه اكس. باش نجبدو القيمه اكس هنايا اش كنديرو دلتا. سي بيان. الوغ الحل هنايا، الحل ديال هذا هو دلتا. ها هي دلتا، سي سامبلومون دلتا كتساوي لنا بي اس 2 ناقص 4 اس. شوف معايا، ها هي نحطوهم هنايا. شكون هي وهي اللي كتكون مضروبه في اكس اس 2 هي ناقص 1. ها هي ناقص 1. شكون هي بي وهي اللي كتكون مضروبه في اكس هي 6. وشكون هي سي هي اللي كتكون بوحدها هي ناقص 5. هادشي راه ديال 9، ولكن ضروري انك تكون ضابطو في الباك. صافي سي بيان. دونك ها بي ها سي. دونك نحسبو دابا دلتا اش كتساوي لنا؟ كتساوي لنا بي اس 2. الوغ بي اس 2 فين راها؟ بي اس 2 هي 6، يعني 36. هي بي اس 2 ناقص 4 اس سي. صافي ها هي لا غولاسيون ديالنا اللي خدام. يعني بي اس 2 ناقص 4 سي ناقص 4 في يعني في ناقص 1 في سي يعني فاش في ناقص 5. سي بيان. شحال كتساوي لنا؟ كتساوي لنا 36 ناقص مع ناقص تعطينا الزائد يعني 5. 5 في 4 هي 20 ناقص 20 يعني تعطينا 16. سي بيان. دونك هذه موجبه. سي بيان. إلا لقينا دلتا موجبه يعني عندنا جوج حلول. سي دلتا موجبه كاين جوج حلول، يعني ها الجدول كيفاش غادي يكون. يعني دراسه الداله تكون هنا في 3 البارتيات. صافي سي تري بيان. اما اذا كانت كتساوي لنا صفر غتكون على هذا الشكل، يعني تكون هنايا اشاره وهنا اشاره صافي. وإلا كانت سالبه يعني انها كتكون بحال هذا الشكل كتكون اشاره صافي سي بيان. الوغ نشوفو حنا المرحله الاولى وهي فاش كتكون عندنا دلتا موجبه، يعني عندها جوج حلول بان هذا موجب وحده. الحل الاول هو اكس ان كيساوي ناقص 6 ياك زائد لو غاسين ديال اش ديال 16 على اش على جوج يعني ناقص جوج، حيت كعطينا ناقص 1. يعني هذه كتساوي ناقص 16 زائد شحال غاسين دو هذاك، يعني غاسين 16 هي 4.
على ناقص جوج. سي بيان. 4 هادي يعني ناقص جوج على ناقص جوج، يعني واحد. الحل الأول عطانا واحد. الحل الثاني إكس دو كتساوي لنا ناقص 6 ناقص لو غاسين ديال 16 على ناقص جوج، يعني هادي الناقص مع الناقص، يعني ناقص 6 ناقص 4 على ناقص جوج. سي سامبلومون هادي مع هادي يعني تعطينا ناقص 10 على ناقص جوج. سي سامبلومون يعني تعطينا 5. الحلول الواحد هو 5. صحيح، الواحد و 5. حنا بغينا نشوفو اف دو اكس فوقاش موجبه وفوقاش سالبه. شكون اللي غادي يسمح لنا هو ديال الطا، وكنديرو الجدول ديالنا طابلو دو سين. هادي كيتسمى طابلو دو سين، يعني جدول الاشارات. ها هو جدول الاشارات كيكون بسيط بزاف. ها هو شحال عندنا من حل؟ عندنا جوج. ها الحل الاول واحد، والحل الجوج 5. ها هو سي بيان. هادي اف دو اكس سي بيان اكس قلنا من موان لانفيني بلوس لانفيني. سي فري. شنو كنديرو هنايا؟ ها هي كنديرو سين دو ا، اشاره ا وهنا اشاره ا وهنا عكس اشاره ا. سي سامبلو. اشاره ا فين راها؟ ها هي ا، اشاره مالها سالبه، يعني سالبه. ها هي ا يعني نضربها في المهم. ممكن كانت عندنا بلوس هنا غتكون موجبه، يعني اشاره ا هنا سالبه، سالبه وهنا بوزيتيف. سي بيان. دونك هنايا كنستنتجو دابا فوقاش اف دو اكس. اف دو اكس مالها كتكون موجبه سور المجالات التاليه. سور المجال من فوقاش كتكون موجبه؟ غير في هذا المجال من 1 ل 5، غير في هذا المجال من 1 ل 5. فاهم؟ و اف دو اكس كتكون نيجاتيف سور هاد جوج مجالات من 1 من موان لانفيني، من 1 لموان لانفيني. ها هو من 1 لموان لانفيني، ومن 5 لبلوس لانفيني. 5 لبلوس لانفيني. ما عليك الا انك تاكد نتايا بتعويضك شي سامبلومون شد شي عدد هنايا ما بين 5 و بلس لانفيني وعوضو في اكس، غتخرج لك النتيجه سالبه. ولا من 1 حتى الناقص عوضها بحال ناقص 5 ناقص 20 ناقص مليون، دونك غتخرج لك سالبه. ولكن الا عوضتيها ما بين 1 و 5 تعطيك موجبه. صافي، عوضتيها بجوج بثلاثه بربعه غتعطيك موجبه، عوضتيها بواحد و 5 تعطيك صفر. سي تري بيان، انها هي السويسيون. هذه هي دراسه الاشاره. سي سامبلومون صافي، شي حاجه بسيطه بزاف. الوغ نشوفوا شي محاذات فيهم دراسه الاشاره. غير هنا كيكون عندنا كيخدموا بزاف بالاكسبونونسيال والالين. حيت يخدموك بالاكسبونونسيال والالين خاصك تعرف واحد الحاجه مهمه بزاف، ان اكسبونونسيال اكس ولا اكسبونونسيال اف بصفه عامه دو اكس توجور بوزيتيف، يعني ديما موجبه. صافي، الاكسبونسيال توجور بوزيتيف، هذه معروفه. صافي، ديما موجبه، ديما موجبه. سي تري بيان. الوغ نشوفوا بعض الامثله في بعض المحاذات، نشوفوا اللي جمعتهم. اكزومبل عطيك هنايا بسيط، هذا بسيط، هذا محاذ نتاع ليكونومي. عطيك جوج، واحد على اكس على اكس او كاري. سي سامبلومون قال لك étudie sans C درسنا سين دو جي دو اكس، ديال هاد الدالة هادي جي دو اكس سور المجال صفر بلوس لانفيني. هادي هي جي دو اكس. اشنو هادالو؟ بسيطة. فهمتها؟ اشنو قالك هنا؟ هادي من ابسط. دونك راه مجاوبلك اصلا. شوف معايا مزيان. قالك درس لي الاشارة ديال هاد جي دو اكس في هاد المجال، حيث بوغتوت اكس كينتمي لهذا المجال هذا من صفر لبلوس لانفيني. اش كيعني هذا يعني مجالات. صافي، غنحولوه لمجال، يعني كيساوي يعني ان اكس كبر من الصفر قطعا، كبر من الصفر، يعني اكس اكبر قطعا من الصفر. ياك حولناه للمنطق، يعني بما ان اكس اكبر قطعا في الصفر فان واحد على اكس زائد جوج على اكس او كاري أكبر قطعا من الصفر، يعني بوزيتيف، يعني أن جي دو إكس مالها موجبة سور المجال صفر بلوس لانفيني. حنا درسنا الإشارة، يعني هذه توجور بوزيتيف في هذا المجال. إلا عوضتي إكس من واحد لبلوس لانفيني توجور غتخرج لك بوزيتيف. سي سامبلومون صافي، سي سامبلومون هادشي كامل هادشي اللي قرينا. صافي، خدمنا بارتي ديال الانترفال اكسيتيرا. صافي، نشوفو دابا حالة أخرى
من صحاب البيسي عاوتاني شوفوا صحاب البيسي عاطيك بحال هكا اكس، هذا الامتحان ديال البيسي اكسبونونسيال اكس عامل اكس ناقص جوج. دونك سي بيان قالك étudier لا سين ديال هادي سور ال في ال سي بيان. اول حاجه عندنا كما كتلاحظ ان اكسبونونسيال اون ان اكسبونونسيال اكس توجور بوزيتيف موجبه، يعني اكسبونونسيال اكس غنحيدوها لانها توجور بوزيتيف، ما غاديش تاثر لينا، ماشي تاثر لينا في لاسين كان سالب ولا كان موجب، ما غاديش تاثر لينا. الا كانت سالب وضربتيها في الموجب تبقى سالب، الا كانت موجب وضربتيها في الموجب تبقى موجب، يعني ما تاثر ليناش في لاسين، يعني في الاشاره. اشنو كتبقى لنا اكس، يعني اشاره ديال هذه هي اشاره ديال اكس على اكس ناقص جوج. هكاك اشنو قلنا الا بغينا ندرسو الاشارات كنديرو ايكال زيرو وكنجبدو اكس، كنديرو اكس عامل على اكس ناقص جوج ايكال زيرو وكنجبدو القيمه ديال اكس. هنايا راه ساهل عاطيك الحل، اما اكس كتساوي صفر لنا صفر او اكس ناقص جوج كتساوي لنا صفر، يعني اكس كتساوي جوج. اشنو كنديرو الطابلو دو سي، دونك هادشي خاصكم نضابطو. ها هو الطابلو دو سي، هادي نسميوها اف دو اكس صافي. هاد الطابلو دو سي سي سامبلون، هادي هي اكس عامل على اكس ناقص جوج سي سامبلومون، هادي هي اكسبونونسيال كاع حنا الا بغينا نزيدوها هنايا هاهي اكسبونونسيال اكس، وهي لا فونكسيون ديالنا توتال اف دو اكس صافي. باش نكونو كاع ضابطين المسائل ديالنا من الموان لافيني بلس لافيني. اشنو قلنا اكسبونونسيال توجور بوزيتيف صافي، يعني ما كتاثر ليناش. غنشوفو هادي عندها جوج حلول، عندها الحل الاول وهو صفر ها هو، والحل الثاني شكون هو؟ الحل الثاني هو جوج. سي بيان سي تري بيان. الوغ هذا الا نشرتيه غتعطيك ان هادي راه من الدرجه الثانيه صافي. اشاره يعني غتعطيها جوج حلول. الاشاره هي بوزيتيف، ها اكس بوزيتيف يعني هنايا بوزيتيف نيجاتيف صافي. هادي الا فتحنا غتعطيك اكس في هادي يعني اكس او كاري ناقص اكس في هادي يعني ناقص جوج اكس صافي كتساوي لنا صفر، يعني هادي معادله من الدرجه الثانيه. هو اللي مضروب في اكس يعني واحد بوزيتيف، يعني اشاره في اشاره ناقص اشاره صافي. سي تري بيان. الا بغيت تاكد عوض الا بغيت تاكد عوض هنايا بثلاثه ولا بربعه، نعوضو بثلاثه. ثلاثه ناقص جوج، واحد في ثلاثه موجبه صافي. الا عوضتي شي بحال واحد غتعطيك سالبه، واحد ناقص ما بين هادو، واحد ناقص جوج يعني ناقص واحد في واحد يعني اشنو ناقص واحد يعني سالبه. الا عوضنا ما بين صفر وموان لافيني ناقص جوج صافي، ناقص جوج مع ناقص جوج ناقص ربعة، ناقص ربعة في ناقص جوج بوزيتيف، يعني ناقص ربعة في ناقص جوج شحال تعطيك؟ هي 8 بوزيتيف، يعني بوزيتيف سي بيان. وقلنا هذا راه بوزيتيف، دونك نقدروا نركب بوزيتيف لان اكسبونسيال مضروبه في هذه ما كتاثرش اصلا. هاي هذه نيجاتيف بوزيتيف نيجاتيف بوزيتيف سي سامبل. دونك اف ديالنا الداله اف مالها دو اكس موجبه سيغ المجال. فاش موجبه في هاد المجالات يعني موجبه في الموان لانفيني من الصفر للموان لانفيني اي من جوج لبلوس لانفيني. سي تري بيان صافي. ومالها وسالبه اف دو اكس سالبه فاش سيغ المجال سويفون جوج صفر جوج. سي بيان. الوغ نتمنى انكم فهمتوا هاد البارتي هادي ديال الاشاره لانها مهمه بزاف خاصنا نضبطوها صافي. نعطيو زيكزومبل اخرين صافي، لان هادشي راه عاد تصادفو في الدال. هادشي هو اللي كتصادف في الدال. انا كنحاول انني نشرح لك الكل باش نتايا اي تمرين تخدمو كيما كان. المهم الفكره راه وصلتك، لا ميثود وصلتك سي سامبلومون صافي. واخا يتغيروا الدول والدوال دونك صافي نتايا كتكون ضابط الامور ديالك صافي. الوغ اكزومبل نقولو جوج اكسبونونسيال اكس عامل على اكسبونونسيال اكس ناقص جوج. اخر بارتي صافي.
تسميو هادي اف دو اكس. الوغ بغينا ندرسو الاشاره ديالها. شنو قلنا؟ اول حاجه قلنا هادي مالها بوزيتيف، يعني تحيد موجبه وما تاثرناش، لان موجبه في هادشي كامل ما تاثر. ولكن هادي ما نحيدوهاش. علاش؟ لان عندنا هنا ناقص جوج. تقدر تكون هادي كتساوي لنا 1.2، 1.2 هنا تعطينا سالبيه، يعني تاثر سي بيان صافي واخا موجبه. ولكن هادي ديما موجبه، واخا تعطينا 1.2 0.0005 راه ما تاثرش في الاشاره لان مضروبه في كل شيء صافي. ولكن هادي راه كاين ناقص هنا، كاين ركز معايا سي بيان. دونك شنو كتبقى لنا؟ جوج حتى هي راه ما تاثرش، حتى هي جوج راه حتى هي شي حاجه توجور ثابته وما تغيرش. وكتبقى لنا الاشاره هي هادي، يعني الاشاره هي اكسبونسيال اكس ناقص جوج كتساوي لنا صفر صافي. دونك هادي نجيبوها لهنايا، يعني اكسبونسيال اكس كتساوي لنا جوج. حنا بغينا اكس، اش غنديرو؟ غندخلو الالين، لان كاين القواعد اللي خاصكم نضبطهم، وهو ان الين اكسبونسيال ا كيساوي لنا ا، و اكسبونسيال الين دو ا كيساوي لنا ا. دونك هادشي خاصكم حافظوا سي تري بيان. حنا بغينا اكس يعني ندخلو الالين، ها هي الين اكسبونسيال اكس كيساوي لنا الين دو جوج. دخلنا هنا الين، دخل لي الين هنايا صافي. الين اكسبونسيال اكس شحال كيساوي لنا اكس، يعني اكس كتساوي لنا الين دو جوج. حنا جبنا القيمه ديال اكس. دونك غنديرو دابا الجدول ديالنا، ها هو الجدول ديالنا بكل بساطه. دونك عندنا واحد حل واحد هو الين دو جوج، وهنا بوزيتيف وهنا نيجاتيف صافي. هذه هي اف دو اكس سي تري بيان. الوغ هنايا واش تكون بوزيتيف ولا نيجاتيف؟ هاهي ياك عندنا ا اكس زائد بي يعني بحال هكا، راه تقريبا بحالها. هنا اكسبونسيال، دونك هنا اشاره ا وهنا عكس اشاره ا. هنا اشاره ا في راه اشاره ا هي اللي مضروبه في اكس، ها هي يعني واحد يعني بوزيتيف، هي بوزيتيف وهذه نيجاتيف. الا حصلتي شنو كدير؟ كتعوض شي حاجه كاينه هنا، شي حاجه من بعد الين ديال هذا صافي. ولا تعوض هنايا بشي بالصفر، في كاينه صفر كاينه هنايا، عوضوا بالصفر. ها هي صفر كاينه هنايا، يعني اكسبونسيال صفر ناقص جوج شحال كيساوي؟ اكسبونسيال صفر كيساوي واحد ناقص جوج كيساوي ناقص واحد، يعني سالب. ها هي سالب والصفر راه كاين هنا صافي. الا حصلتي عوض وغتلقى النتيجه صافي. داكشي علاش قلت لكم خاصكم ضابطين هاد الدو ديال دلتا ويسي سامبلو صافي. الا كنتي حاطه الجدول ما كنتيش حافظو ما كاينش مشكل، ولكن خاصك تابليكي شويه، يعني تعوض هذه وهذه باش تعرف الاشاره كيفاش كتكون. دونك سي سامبلومون هاد البارتي ديال الاشاره مهمه بزاف، حاول انك تضبطها بزاف. المهم فكره عامه انك تشد لا فونكسيون كتقول ايكال زيرو وكتحاول تجبد اكس، عاد دير الطابلو ديالك، هو الطابلو هو اللي كيحدد لك فين موجبه فين سالبه اكسيتيرا صافي. سي بيان. الوغ دابا سالينا هاد البارتي هادي هي ديال لا باز ديال étudier لو فونكسيون. دابا جينا دابا نبدلو الطابلو، راني وجدت الطابلو ديالنا، نبدلو هذا. الوغ يا بسم الله، يا بسم الله. دابا عاد ندخلو للكور. كتبان لكم البارتي كازو شويه ليه مزيان ما بيهاش سي بيان صافي. دابا كتبان مزيان. شوف معايا دابا ان شاء الله غادي نشوفو لا فارياسيون دو فونكسيون، يعني فارياسيون يعني تغيرات الداله، يعني فوقاش كتكون كونستانت، فوقاش كتكون عفوا كرواسون ديكرواسون اكسيتيرا صافي. اخوان شحفت دونك راكم عارفين رمضان دا، دونك شنو غنديرو؟ نكملو هاد البارتي ونحبسو. دونك راه كنا نورمالمون غادي نديرو البارتي ديال انفليك، داك البوين دو انفليكسيون اكسيتيرا، كونكاف كونفيكس، لو بوين دو انترسيكسيون، التقاطع ديال لو فونكسيون مع واحد دغوات، فونكسيون مع فونكسيون اكسيتيرا. هادشي كنا نديرو، ولكن دابا نحبسو هنايا ان شاء الله. البارتي الثانيه نكملو صافي لان عييت بزاف. دونك هنايا شو معايا مزيان، راه كلشي غنحطو في لاشين عندي. دخلوا للقناه اكزو مارو كتلقاو كلشي مسجل تما، ولا في الباج فيسبوك حتى هي نحطها
فيها لي فيديو بالنسبه للناس اللي ما عندهمش كونيكسيون اكسيتيرا صافي. الوغ نكملوا حنا الكور ديالنا. الوغ دابا قلنا غادي نمشيو دابا للبارتي ديال فارياسيون دو فونكسيون صافي. لو فارياسيون يعني دراسه ديال الداله. الوغ اف une fonction dérivable sur E, عندنا f une fonction dérivable sur E pour toute x appartenant à R. إلا كانت الاشتقاق ديال x موجبة صافي كنقولوا أن f strictement croissante sur I صافي. إلا كانت سالبة كنقولوا أن هذيك croissante. راه شي حاجة بسيطة، تبع معايا ركز معايا. كيقولك البروف مونطري كو أن f croissante، كيقولك مونطري أن f strictement croissante ولا croissante صافي. إلا قالك مونطري أن f croissante كاش كدير؟ كتحسب الاشتقاق f بريم. هاد f بريم خاصها تكون موجبة. إلا كانت موجبة راه croissante. إلا كانت f بريم سالبة راه هاديك croissante. يعني شكون اللي كيأثر في لا croissante و ديك croissante هو الاشتقاق لا سين. يعني غادي ترجعوا للبارتي فايتة دراسة ديال لي سين، يعني إشارة واش سالبة واش موجبة. إلا كانت سالبة راها ديك كرواسونت، الا كانت موجبه راها كرواسونت صافي. وركز لي مع هاد لو بوين مزيان، ستريكتومون. فوقاش كنقولوا ستريكتومون؟ الا كانت اكبر قطعا اف دو بريم اكبر قطعا. اما الا كانت اكبر او تساوي كنقولوا غير كرواسونت، ما كنقولوا ستريكتومون صافي. هذه راه ضروري في المحاضره كيشطب لك. راه الا كانت اكبر قطعا وكتبتي له كرواسونت راه غادي يشطب لك، خاصك تقول له ستريكتومون كرواسونت صافي. وإلا كانت سالبة راه تقول له ستريكتومون ديكرواسون قطعا. اما او تساوي كتقول له هي ديكرواسون. سي بيان صافي. الا كانت كرواسونت ولا ديكرواسون هذه كتسمى مونوطون صافي. الا قالك مونطري كو ان اف مونوطون انت بينها له. الا لقيتيها كرواسونت راه مونوطون، ديكرواسونت راه مونوطون صافي. شي سامبلوم. الوغ دابا ندير واحد ليكزومبل اللي غادي ابليكي لنا هاد البارتي الاولى ثم نشرحوا البارتي الثانيه. الوغ نشوفوا ليكزام. عندنا هنايا ليكزام ديال 2010. يلا شوف نشوفوا اكزام 2010. عطانا لا فونكسيون سويفون، ها هي جي دو اكس. جي دو اكس كتساوي لنا 1 زائد 4 اكس اكسبونسي جوج اكس صافي. سي بيان. قالك مونطري كو جي دو اكس كتساوي لنا شحال؟ كتساوي لنا 4 عامل على جوج اكس زائد 1 اكسبونسي جوج اكس صافي. دونك انت هادشي الشاقوط تلقاه صافي. هادي ما غاديش ديروها دابا لان راجعناها في البارتي في الاول. دونك انت شتق مع راسك فهمت. هاد الاشاره كيعطينا انا الهدف مني هو نشرح لك هاد البارتي هادي. سي تري بيان. وراه هاد السؤال شنو قالك؟ قالك مونطري كو، ها انت قالك مونطري كو جي دو اكس اي croissante sur ناقص 1 جوج plus l'infini et décroissante sur المجال ناقص 1 جوج moins l'infini صافي. هذه هي البارتي الاولى. شوف معايا هاكاك. الوغ حناش قالك مونطري ان جي كرواسونت و ديكرواسونت في هذا المجال و ديكرواسونت في هذا المجال. باش حنا نبينو ان اف كرواسونت ولا ديكرواسونت شكون اللي كيعطينا هاد الحق باش ندرسوه؟ هو الاشتقاق ديال جي دو اكس هو الذي حدد لنا فين كرواسونت وفوقاش ديكرواسونت. قلنا حسبنا حنا جي دي اكس. هاهي قلنا جي دو اكس شحال كتساوي لنا؟ 4 جوج اكس زائد 1 فوا اكسبونسي جوج اكس صافي. سي تري بيان. الوغ اشنو غنديرو دابا؟ هذه هي جي بريم صافي. غنشوفو دابا ندرسو الاشاره ديال هادي سور ار. فوقاش موجبه فوقاش سالبه. ديك البلاصه اللي موجبه راه كرواسونت، ديك البلاصه اللي سالبه راه ديكرواسونت. راه الاشتقاق هو اللي كيتحكم. سي بيان. شنو قلنا اول حاجه كنحيدو الحاجه البوزيتيف اللي موجبه. هادشي درناه دابا شويه
ياك قلنا ان اكسبونونسيال جوج اكس مالها ديما بوزيتيف، يعني ما كتاثر ليناش فاش في الاشاره. عندنا 4 كونستونس يعني ما كيأثرش، 4 راه بوزيتيف حتى هو، ماشي ناقص 4 ولا شي حاجه راه كتاثر، ولكن 4 بوزيتيف حتى هي. شكون اللي كيبقى لنا؟ كيبقى لنا هذا هو اللي كيأثر لنا على الاشاره، يعني هذا هو الاشاره ديالنا، يعني جوج اكس زائد واحد كنديرو ايكال زيرو باش نجبدو القيمه د اكس، ياك؟ يعني جوج اكس كتساوي لنا ناقص واحد، يعني ان اكس شحال كتساوي لنا ناقص واحد على جوج. ها هو السوليسيون ديالنا، صافي. دونك الا ما كنتيش فاهم هاد البارتي هادي راه درناها في الاول في هاد لا فيديو، دونك الا كنتي عاد دابا تلاحقتي معنا، ما عليك الا ان حتى نساليو اللايف، ودونك غتلقى لا فيديو كاين في اليوتيوب في اكزو ماروك ولا في الفيسبوك، صافي. دونك هادشي راه شرحناه بلي زيتاب بكلشي، صافي. حنا لقينا اكس، اشنو كنا كنقولوا؟ اش راه غنديرو الطابلو هاكا، طابلو دو سين. هادشي كامل، داكشي اللي قلت لكم، داكشي راه لا باز ديال الداله. طابلو دو سين، هاد الطابلو دو سين اش كيقولنا؟ كيقولكم بلوس لانفيني من بلوس لانفيني لموان لانفيني، صافي، من موان لانفيني بلوس لانفيني، عفوا، من موان لانفيني بلوس لانفيني. دونك عندنا شكون هو الحل؟ هو ناقص واحد على جوج، هو لا سوليسيون ديالنا، هاي سي بيان، هادي هي طابلو دو سين. الوغ هادي هي جي دو اكس ديالنا، سي بيان. شوف معايا اشنو قلنا اشارة ا، وهنايا عكس اشارة ا، دونك هادشي خاصكم نضبطو. اشارة ا هنا هي بوزيتيف موجبة، وهنا عكس اشارة ا هي سالبة، صافي. الا وحلتي كتعوض بشي عدد كاين هنايا، عوض بصفر، غنعوضو اكس بصفر، صفر في جوج صفر، صفر زائد واحد واحد، واحد مالو بوزيتيف، ها حطو زائد هنايا، صافي. سي بيان، عوض عاوتاني شي واحد كاين من هاد ناقص خمسة، ناقص ستة، ناقص خمسة في جوج ناقص 10، ناقص 10 زائد واحد ناقص 9، سالبة يعني ناقص، صافي. الا وحلتي، الا ما كنتيش حافظ دوك الجداول اللي درناهم ديال دلتا، صافي، سي تري بيان. هنايا كتحدد لنا جي بريم، جي بريم، صافي. قلنا ا جي بريم دو اكس موجبة اكبر تساوي صفر سيغ المجال، اشنو فوقاش كتكون موجبة في هذا المجال؟ يعني في المجال بلوس لانفيني، من بلوس من، دونك هنايا واش بحال بحال. الوغ من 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 دونك حنايا مشينا كا بالعربية ولا كا بالفرنسي، معليش. من بلوس لانفيني، مناش من كتبوها هنا من ناقص واحد على جوج بلوس لانفيني. قلتلكم راه العطش جاني العطش صافي، وليت كنتلف، صافي. يعني ان اف دو بريم موجبة فاش المجال فناقص واحد على جوج حتى بلوس لانفيني. الا كانت موجبة في هذا المجال، دونك حسب الكور ديالنا فإن جي دو إكس مالها إي كرواسونت، ياك كرواسونت سيغ المجال ناقص واحد على جوج بلوس لانفيني. غتقول لي علاش ما درتيش ستريكتومون كرواسونت؟ لأنها أكبر أو تساوي، وكان كانت أكبر قطعا غنديرو ستريكتومون. ركز لي مزيان في هاد لو بوين هادو، لأنهم شحال من واحد كيغلط. ها هي الأولى ديمونطريناها، صافي، مونطرينا أنها كرواسونت. شكون اللي كيحدد الكرواسونت؟ لا دي كرواسونت هو الاشتقاق ديال الداله، صافي. ما بغيتش انا تحفظ التمرين، خاصك تفهم المغزى باش انك انت اي بروبليم تخدمو بوحدك، صافي. نشوفوا عاوتاني الحاله الثانيه، وهي اف دو بريم دو اكس اكبر او تساوي صفر سيو اش المجال فوقاش كتكون سالبه، مناش من موان لانفيني، من ناقص واحد حتى جوج حتى لموان لانفيني، صافي. كتكون عندنا نيجاتيف، صافي. دونك j de x est décroissante sur et décroissante sur هذا المجال هذا موان لانفيني حتى ناقص واحد على جوج،
سي سامبلومون صافي. ها حنا درنا نعاودو نراجعو بطريقه بسيطه باش تركز معايا. حيت سمع قالك البروف مونطري كو واحد لا فونكسيون كرواسونت ولا ديكرواسونت، اول حاجه كيجي لك في بالك هو الاشتقاق ديالها. الاشتقاق ديالها الا كان بوزيتيف كنقولوا كرواسونت على حساب المجال. هادشي درسناه دابا شويه في الدراسه ديال لاسين، حيت قلت لكم هذاك هو لا باز ديال الدراسه ديال لا فونكسيون. الا كانت سالبه الاشتقاق سالب فانها ديكرواسونت. سي تري بيان. الوغ سي بيان. الوغ الا قالك طابلو دو سين، طابلو دو سين شي حاجه بسيطه بزاف. جدول الاشارات كنديرو كنمحيو هذا، ها هو كنجيو نطولو هذا ونحطو اف دو اكس هنايا، هنايا جي دو اكس. دونك مال هادي كتكون نيجاتيف يعني بلا ما ندير هذا، وهنا كتكون بوزيتيف. الا كان نيجاتيف كتكون زاده، ولا كتكون بوزيتيف كتكون طالعه صافي. وهنايا كنديرو الايماج ديال هذا، يعني جي دو ناقص واحد على جوج. هذا هو الطابلو دو سي. سي بيان، سي تري بيان، ركز معايا. هاد الطابلو دو سي غنخدموه فاش؟ في الشرح الثاني هاكاك. الوغ اف دابا صافي سالينا كرواسون ديكرواسون. دابا نتا غتمشي تخدم لي زيكزام كرواسون ديكرواسون، تبقى تحسب لي الاشتقاق وبقى درس الاشاره ديالهم سالبه موجبه راه كرواسون موجبه اكسيتيرا. لا باز ديال هاد كرواسون ديكرواسون هو لا سين اللي شفنا في هاد البارتي هادي صافي. الاشاره يعني الاشاره ديال لا فونكسيون فوقاش بوزيتيف فوقاش نيجاتيف، خاصك تعرف تخدم بزاف التمارين باش تضبطها مزيان. سي بيان. دابا نشوفوا الحاله الثانيه وهي اف ادمي اون ماكسيموم اون اكس زيرو. هذه كنخدموها باش نبينوا انه الفونكسيون واش كبر من صفر، كبر من 5، كبر اكسيتيرا. كيعطيك مونطري كو جي دو اكس كبر من 5 ولا اف دو اكس كبر من 6 اكسيتيرا. كتخدم هاد البارتي هادي. شو معايا؟ الا كانت اف ادمي ان ماكسيموم اون اكس زيرو، ماكسيموم يعني هذه كتكون الفوق. هاي كتصايب طابلو دو فارياسيون، دونك هذه كتكون الفوق. الا كانت هاد اف دو اكس طالعه الفوق يعني هكا بوزيتيف نيجاتيف، يعني هذه الفوق اش كتسمى؟ ماكسيموم. يعني اف راك ادمي ان ماكسيموم. سي تري بيان. الا كانت العكس، الا كانت هاد اف دو اكس نازله يعني موان بلس نازله لتحت، ها هي يعني ادمي اش؟ مينيموم. صافي. اشنو كيعطيك هاد الشيء؟ كيعطيك ان الا كانت ماكسيموم يعني ان اف دو اكس مالها كتكون صغار من اف دو اكس زيرو اللي عوضتين بحال هاد ماكسيموم. هاد اف دو اكس كتكون صغيره على هاد اف دو اكس زيرو. وإلا كانت مينيموم في العكس فإن اف دو اكس كتكون كبر من اف دو اكس زيرو. غتسولني فوقاش كنخدمو هادشي؟ لا ميم شوز. المحاد ديالنا غادي يصح لنا هادشي اللي كنقولو، وهو المحاد ديال 2010 تكميله ديال هاد ليكزارسيس. اش كيقولك؟ كيقولك التكميله ديالو مونطري كو. قبل بعدا قالك مونطري كو، نكملو التمرين باش نفهمو مزيان. قالك قالك مونطري كو جي دو ناقص واحد على جوج كيساوي لنا واحد ناقص جوج على صافي. هذا المحاد ديال اللي بغا يقلب عليه ولا شي حاجه العاديه 2010 العاديه صافي. هادي ساهله. قالك مونطري ان ناقص واحد على جوج الايماج صافي كتعوض جي دو اكس في الرهاية اكس كتعوضها بناقص واحد، ولكن قبل ما تعوض خاصك دير واحد لو بوين مهم بزاف، لان البروف غادي يشطب لك على كلشي. باش انا نحسبوا الايماج ديال واحد العنصر خاصو يكون كينتمي للمجال اللي عندنا. حنا قلنا سيغ ار صافي، راه عندنا قلنا ان ناقص واحد على جوج كينتمي للدومين ديفينيسيون ديال هذا هو ار، دونك ما عندناش مشكل. يعني ناقص واحد نقدروا نحسبوا الايماج صافي. يعني جي دو ناقص واحد على جوج كتساوي لنا فيما شفنا اكس نعوضوها بناقص واحد، تعطينا واحد زائد 4 في ناقص واحد على جوج ياك اكسبونسيال جوج اكس نعوضوها باش بناقص واحد على جوج صافي. دونك شحال كتساوي لنا؟ واحد. هذا في هذا يعني ناقص 4 على جوج اكسبونسيال هذا في هذا يعني ناقص واحد. 4 على جوج يعني شحال؟ 4 على جوج هي واحد على جوج. سي بيان. 4 على جوج هي جوج عفوا، حنا قلنا لكم صايمين. 4
4 مقسوم على جوج هي جوج. اكسبونونسيال كنعرفو ان اكسبونونسيال ناقص اكس شحال كتساوي؟ كتساوي 1 على اكسبونونسيال اكس، يعني هادي تساوي لنا 1 ناقص جوج عامل على اكسبونونسيال 1. صافي هادي نهبطوها لان عندنا الناقص تولي بزاف. ها هي ديمونطريناها. صافي سي تري بيان. وقال لك تحقق فيريفيي كو ان جي دو اكس هادي انها موجبه. راه موجبه، راه باينه كيفاش غنتحقق. هو هذا السؤال شحال الوغ قالك بين ان هذه موجبه تحقق انها موجبه، وراه موجبه باش نتحقق. دونك هنايا زعما مهم اون ا حطلو اون ا او شحال كتساوي لنا او؟ اش بدها بكالكولي ما حاولهاش. كتساوي 2.7 1.8 2.8 2.8 7.8 1.8 1.8 2.8 5. دونك نورمالمون بحال هكا. المهم بحال هكا 2.8 كاينه 7 1.8. المهم تاكدوا نتوما. الوغ عندنا او كتساوي لنا هادي، دونك يعني ان جوج صغيره من او ياك بعدا، يعني او راه كبيره على يعني 2.7. دونك هذا كيعني اش ان جوج على او مالها. الا جبنا او هنايا اشنو غتعطينا صغر من واحد. هاكاك سي بيان. الا جبنا هذا لهاد الجي اشنو غادي يعطينا؟ غادي يعطينا ان هذا نجيبوه للطرف الاخر، يعني غتعطينا جوج على او ناقص جوج على او زائد واحد مالها. دونك هذا ما تغيرش كبر من صفر. احنا ديمونطرينا مونطريالو بحال هكا سامبل. واخا راه باين هذا واحد ناقص جوج على او مالها كبر من الصفر موجبه. سي بيان. دابا حنا نرجعو للبارتي ديالنا هي اللي مهمه. الوغ شو معايا. دونك هادي غنخدموها. تبع معايا اشنو قالك في السؤال اللي مهم هو قالك ان مونطري كو pour tout x qui نسمي r فإن جي دو x موجبة. ركز معايا مزيان هنايا فينا نخدمو لو ماكسيموم اي لي مينيموم. شوف معايا مزيان كيفاش غادي نبين ان جي دو اكس موجبه. هادي بوزيتيف. كيفاش غنبينوها؟ سي سامبلومون طريقه بسيطه باستخدام لو طابلو دو فارياسيون. اشنو اف اش كتقبل هاد الجي هذا شنو كتقبل؟ هذا هبط لتحت. بينا انه هبط لتحت كتقبل اف ادمي ان مينيموم. كتبوها له هنايا ها هو حسب الطابلو دو فارياسيون. صافي كتكتب للبروف ها هي اف عفوا جي ماشي اف كورلي ديال اف جي ادمي ان مينيموم صافي اون اش اون اكس زيرو يعني اون ناقص واحد على جوج. سي تري بيان. صافي دونك يعني اش بما انه مينيموم. ها هي بما انه مينيموم يعني ان جي دو اكس مالو اكبر او يساوي من جي دو ناقص دو واحد على جوج. ياك متفق معايا؟ اشنو بينتي انت في التمرين الفايت في هذا السؤال الفايت؟ بينتي ان جي دو ناقص واحد على اكس اكبر قطعا من صفر، يعني هذا اكبر قطعا من زيرو. دونك يعني ان جي دو اكس مالها كبر من قطعا من صفر. سي بيان. هادشي لاش كيصلح لو ماكسيموم لي مينيموم. صافي ما كاينش شي حاجه كيصلح لها في المحال. ماكسيموم مينيموم حيت يعطيك واحد الداله واش كبر ولا ماشي بريم، حيت يعطيك جي ما كاين لا اشتياق لا والو. جي دو اكس كبر من الصفر ولا صغر من شي حاجه ماشي عدد، ولا اف دو اكس كبر من ا كما كان هاد العدد. المهم ما تكونش بريم ولا اش دو اكس على حسب الداله. المهم اكبر من ا. دونك هنايا كتخدم ديما لو ماكسيموم او لو مينيموم. صافي سي بيان. هاكاك دونك نتمنى انكم فهمتوا ماكسيموم من المينيموم. سي سامبل مابقاش كنقولوا مينيموم. شكون اللي كيحدد لنا لو مينيموم ماكسيموم؟ هو الطابلو دو فارياسيون. يعني الطابلو دو فارياسيون الا كان لتحت الا كان هكا نيجاتيف بوزيتيف هكا هبط لتحت
كنقولوا انه ادمي مالو مينيموم. الا كان الفوق بحال هذا بوزيتيف نيجاتيف كنقولوا ادمي اش ماكسيموم. سي تري بيان صافي. ولا صالح هاد ماكسيموم مينيموم كنبينوا بها اف دو اكس تكون كبيره من شي حاجه من صفر من خمسة اكسيتيرا على حسب التمرين. صافي اغلبيه كتكون ديما صفر اكبر من صفر، جي دو اكس اكبر من صفر اكسيتيرا. صافي هي تشوف انت جي دو اكس ماشي بريم ماشي الاشتقاق، الاشتقاق حاجه اخرى. اما كنقولك ان الداله الاصليه جي دو اكس اف دو اكس كبر من شي حاجه بينها، دونك ديما عقلك كيمشي مع لو ماكسيموم مينيموم. صافي سي تري بيان. الوغ هادشي عاد درناه نحيو. الوغ بقاتنا اخر بارتي ونمشيو عيينا. واخا هادشي ظريف ما فيه شي حاجه بزاف، شي حاجه بسيطه، هادشي د لاباك شي حاجه زوينه. شوف معايا مزيان، معليش الطابلو بشكل. الوغ دابا غنشوفو الحاله الثانيه. شوف معايا الحاله الثانيه، سي اف كرواسونت الا كانت داله تزايديه هكاك سور اي، يعني تزايديه في واحد المجال، وعندنا اكس محصور ما بين ا و بي، محصور ما بين ا و بي، وحنا بغينا نجيو نلبسو الاف لهاد العناصر هادو، ما كيتغيروش هادو، كيبقاو النيت كيما هما كوبي كولي الا كانت كرواسونت. بينما الا كانت ديك كرواسونت وكانت بي كبيره على اكس و اكس كبيره على ا، فان حيت كتلبس لهم اف وكانت ديك كرواسون كيتقلبوا، يعني كيولي العكس، اف دو ا كبر من اف دو اكس كبر من اف دو بي. سي بيان. غتقول لي او استاذ لا صالح هادشي؟ وي صالح، نعطيك البرهان، وهو اكزام ديال 2017. حنا ما كنجيو نقول هكا، دونك حنا جايبين لكم غير لي زيكزامان باش انك تضبط المسائل ديالك. سي تري بيان. غنشوفو اكزام ديال 2017، ما عرفوش هادي الدوره العاديه نورمال. صافي الوغ شو معايا مزيان. الوغ الدوره العاديه شنو كتقول لك؟ كتقول لتكن جي دالة عددية عطينا ان جي دو اكس، قلنا ا جي دو اكس كتساوي لنا اكس او كاري زائد اكس ناقص جوج زائد الين، واخا مصلحة هذا المهم اكس بواحد الين دو اكس. صافي سيغ عطيك المجال نيت سيغ، يعني الدومين ديفينيسيون ديال هذا معرفة صفر بلس لانفيني ديفيني. سي بيان. اشنو قالك السؤال الاول؟ السؤال الاول قالك فيريفيي كو جي دي واحد كتساوي صفر، بسيطة. السؤال الثاني قال لك مونطري كو جي دو اكس مالها اكبر او تساوي صفر، اصغر او تساوي صفر سور بور توت اكس كينتمي لنا المجال صفر واحد. سي بيان. الوغ قال لك مونطري كو ان جي دو اكس صغر من الصفر بور توت اكس كينتمي لنا المجال واحد بلس لانفيني. سي تري بيان. واشنو عطينا واحد الجدول، هادشي اللي عطينا جدول، عطينا واحد الجدول هنايا، ها هو اكس جي بريم دو اكس، وهنايا جي دو اكس. سي بيان. الوغ عطينا هنايا صفر، يعني درنا هكا، يعني ماشي ديفيني هنايا، ما معرفاش في الصفر، يعني حيت يخدم ما معرفاش في الصفر بلس لانفيني. سي بيان. عطاك هنا بوزيتيف وهنا مالها طالعه هكا، هي بلس لانفيني وهنا موان لانفيني. سي تري بيان. الوغ ركز معايا مزيان الله يرضي عليك. الوغ جدول عطينا طابلو دو فارياسيون. طابلو دو فارياسيون كيبين لنا ان الداله اف دو اكس مالها تزايديه كرواسونت. كيفاش غادي نبينو باستعمال هذا الجدول ان نمونطريو ليكزارسيس الثاني؟ نبداو بعدا بالاول، هو الاول نصحو ليكزارسيس الاول هو هذا. عاد نشوفو التكمله. الاول قال لك بين ان جي دو اكس جي دو واحد كتساوي صفر. اول مرحله كنديرو خاص هذا الواحد بعدا ينتمي للدومين ديفينيسيون، كنقولوا له قلنا ا، ماشي تجي وتحسب له طق غادي يشطب لك على كلشي. قلنا ا واحد مالو كينتمي للمجموعه التاليه صفر بلس لانفيني. دونك دابا عندي الحق نعوض هنايا. الا كنعطيك في ليكزام ناقص 5، راه ما عندكش الحق تعوض بناقص 5. صافي، لان
وناقص 5 ماشي ديفين. صافي خاصك تقول له ان واحد كينتمي للدومين ديفيني. دابا عندي الحق نعوض، يعني جي دو واحد شحال كتساوي لنا؟ غنعوضو فين ما شفنا اكس غنعوضوها بواحد، يعني واحد او كاري زائد واحد ناقص جوج زائد الين د واحد. الين د واحد كيمشي لنا للزيرو، سي بيان واحد زائد واحد جوج، جوج ناقص جوج صفر، جوج ناقص جوج صفر. احنا حسبنا ليكزارسيس الاول صافي بحال ليا. شوفوا لا كيستيون نيميرو 2. لا كيستيون نيميرو 2 قالت مونطري كو جي دو اكس صار من الصفر و جي دو اكس كبر من الصفر على حساب المجالات. اشنو غادي نخدمو؟ غنخدمو هاد لابارتي هادي. شو معايا مزيان، عندنا ان بوغتوت، شو معايا بوغتوت اكس كينتمي للصفر واحد صافي. هذا نحولوه علاش؟ للتعطيل، يعني ان اكس محصور ما بين، ركز معايا، لأنه أكبر هنا قطعا لأن محلولة قطعا ياك بعدا صفر، وهنا أكبر أو تساوي يعني كتساوي لنا واحد صافي. سي بيان هادشي مهم، قطعا وأكبر تساوي مهم. ألوغ أون أ دابا غادي نجيو نلبسو لهم، غنقولو بعدا أون أ اف واش اف ولا جي؟ لا فونكسيون جي، جي اي كرواسونت. باش عرفتي انت كرواسونت؟ على حساب لو طابلو دو فارياسيون عطينا كرواسونت، يعني الا لبسنا لهادو ما غاديش يتغير. دونك عندنا ان اكس اكبر قطعا من واحد، يعني اف جي دو اكس اكبر او يساوي واحد، اكبر يساوي جي دو واحد. شحال من واحد ساهل غادي يقول لي استاذ علاش ما حطيتيش الصفر هنايا؟ الصفر ماشي ديفيني، الصفر ما دخلناش في المجال ديالنا، راه اوفير، يعني امبوسيبل تحسب الايماج ديال الصفر. جي دو صفر امبوسيبل، ما كايناش في الماط لان الصفر ما داخلاش في المجال. داكشي علاش كنقولوا حيت جينا نعوضوا جي دو واحد، قلت لك واحد خاصو يكون كينتمي لهذا المجال، الصفر ما كنتميش، دونك كتحيدها هنايا باش انك تلبس. ما يمكنش تلبس جي دو صفر، الا لبستي جي دو صفر يشطب لك على كلشي. داكشي علاش كنقولك ركز معايا صافي، ركز راه خاصك تفهم، لان الفهمه تخدم اي تمرين. ما فهمتيش غتبقى فاهمي هاد التمرين بوحدو، التمارين اخرين غتلقى لا ميم بروبليم. الوغ دابا نحسبو جي دو واحد. جي دو واحد حسبناه، شحال عطانا صفر، عطانا صفر. دونك صافي حنا بينا ان جي دو اكس كبر من صفر صافي، يعني عندنا جي دو اكس كبر من الصفر. الوغ لا ميم شوز بالنسبه كتبان هاد التحت هذا كيبان سي تري بيان. لا ميم شوز بوغ توت اكس كينتمي، نشوفو ديمونستراسيون الجوجة. بوغ توت اكس كينتمي لاش؟ لواحد بلوس لانفيني، نحولوها للمجال. الا حولناها للمجال هادي اشنو اكس مالو؟ اكس كبر من، المهم اكبر او يساوي واحد صافي. لا ميم شوز اون ا جي اي كرواسونت، وكان عطينا نزله هكا وكنساليوها دي كرواسونت، يعني تقلب الاشاره، ركز معايا تقلب الاشاره كرواسونت. دونك يعني ان بما انها كرواسونت وعندنا ان اكس اكبر او يساوي واحد، يعني هذا لو جي عادي بلا ما نغيرو الاشاره، بلا ما نغيروها، ها هي جي دو واحد. الوغ جي دو واحد شحال عندنا؟ كيساوي لنا صفر، يعني ان جي دو اكس مالها بوزيتيف، ولكن في هذا المجال هذا، في هذا المجال هذا وهذا في هذا المجال سي بيان، يعني على حسب هذا المجال راه بوزيتيف، وبالنسبه لهذا المجال راه نيجاتيف. في الراحه هي نيجاتيف سي بيان. الوغ نتمنى انكم فهمتوا هاد البارتي مزيان، شي سامبلومون شي حاجه بسيطه بزاف صافي. الوغ الهدف من هاد التمرين هذا هو انك الا كانت كرواسونت، فان حيت كتلبسهم الجي ما كيتغيرش، كانت ديك كرواسون كيتغير. فوقاش كيصلح هادشي؟ الا بغينا نبينو جي دو اكس كبر ولا جي دو اكس صغر صافي. لا ميم شوز، هادي نفس الخدمه صافي، هادي وهادي راه نفس الخدمه.
الهدف ديالهم انه يوريو جي دو اكس تكون كبر او صغر من واحد العدد صفر يقدر ولا واحد ولا المهم ولا جي دو اكس صغر من الهدف ديالهم. جي دو اكس داله تقدر تكون اف دو اكس، تقدر تكون اش دو اكس اكزومبل. سي تري بيان. الوغ نتمنى لكم حظ موفق في الدراسه ديالكم. وبالنسبه للتكميله ديال لي زيكو غتلقاوهم كاملين فلاشين عندنا في القناه اكزو ماروك. دونك دخلوا بارطاجيو مع الاصدقاء ديالكم ديال البكالوريا باش الا كان التفاعل بزاف نكملوا الماط كامل ونمشيو حتى للفيزيك. فيزيك سي سامبلومون ونساليو توت لي موديل في سيمانه، نساليو كلشي الا كان التفاعل بزاف. دونك نتمنى لكم حظ موفق في الدراسه ديالكم. نتلاقاو ان شاء الله في حصه جديده ان شاء الله، شي لايف جديد ان شاء الله يكون شامل بالنسبه للتكميله ديال هاد البارتي. دونك نشوفوا كونفكس كونكاف اكسيتيرا، تكميله ديال هاد لا دير بالنسبه للاشتقاق. الوغ نتمنى لكم حظ موفق في الدراسه ديالكم.